نستناو حتى نتلم شوي بعد نبداو نحكيو. اليوم السوجي نتاعنا سي لا كونفيونس chez les enfants مع ملاك اللي هي كوتش en parentalité positive اللي جماعتي انا ما يعرفوكش. Donc هي en cours de formation. اما ديجا بدات البراتيك au fur et à mesure وكان عندها دي كونيسونس معناها اليوم باين سورتو في التيم هذايا وكل شيء. ديجا نجم نجاوب على برشا اسئله خاطر نجيوني يزيد دي كيستيون que j'ai marqué لهنا. ما je pense on va les laisser في الاخر. إذا كان on a repéré واحدة au fur et à mesure وإحنا نحكيو فيها pourquoi pas ساعات ça nous donne des idées sinon إحنا عندنا notre plan وبعديك on répond voilà pas de souci. المهم نجاوب أنا au pire نجاوبوهم par معناها message من بعديك pas de souci. Merci درا راهو صاحبتي إيه من قبل الصغار من قبل donc on a toujours eu برشا حاجات en commun اللي حكيت حتى الغرام هذايا j'ai en commun زاد من بعديك ظهر كيف عند les deux pourtant on n'était pas du tout dans le même pays. Donc voilà كما قال درا أنا je suis en formation mais formation نتاعي طويلة وهي elle me permet officiellement d'intervenir معناها مش وحدي أنا juste je partage اللي نقرا فيه ما عنديش diplôme. راهو ma formation donc هي معناها officiellement elle me permet de pratiquer sur des étapes donc c'est officiel. Voilà. pratique حاجة غيال voilà le quotidien كل شيء باهي. من الصالة يتفرج شوي خليت له الليلة. عسلامة الكل. للي في الكونت نتاعي انا دونك دو رابار صحابتي وذاك الكل ديما جو بارتاج انا الكونت نتاعها خاطر انا نحس لي دو كونت كومبليمونتير. الي بلو ديسپونيبل معناها مع بنتها في الدار ساعات تخرج اكثر وكل دونك elle partage beaucoup plus de temps معاها. عندها وقت ساعات تقرا كتب لي انا ما عنديش وقت نقراهم ولا ريغارد دي زيميسيون دونك ديما elle partage des trucs pratiques que انا ابار في الكونفينمون هكا جو بارتاج شويه. انا جي با الطون الاكثريه ديما تلقاني جو بريبار دي سوجي كومبلي هكا وكل مي هكا باش تحبوا تشوفوا حاجه براتيك بلو ديناميك كونت تهضر انا براتيكمون كل ما نهبط حاجه نماركيها خاطر سام غابيل حاجه هي هبطتها هكاك فوالا. Donc, on commence? Allez, on commence. C'est donc le sujet où on est comme allié, il y a la confiance chez les enfants, qui fait on va les développer, depuis quand on fait attention, chemin les erreurs à éviter. Voilà, donc déjà برشا أسئلة راهو جاوني dans ce sens-là ومانيش باش نجاوب عليهم خاطر هي ديجا بطبيعتهم مانيش باش نجاوب عليهم. Genre à quel âge, à partir de quand نبداو معناها نفهموا في حكايه الكونفيونس هذيا ديفلوبمون دو لا بيرسوناليتي هو كله داخل في روحه معناتها. بون بيتيتر انت تعطينا هكا ديفينيسيون مريقله مثلا. La confiance chez les enfants, c'est quoi concrètement? Un enfant qui a confiance en lui, c'est quoi ou comment? C'est quoi la confiance? هي جوستومون معناها الكونفيونس ماهيش كيما انت ديما تحكي على لامور هو ريزيرفوار ديما نعبيوه لافيكسيون لاتاشمون. الكونفيونس سي ان بو لانفيرس على خاطر ان انفون كيما اون بلانت من الاول تبدا بذره مي لو بروغرام نتاع الكرواسونس نتاعها يبدا فيها. دونك انت يا باش تعطيها تفافوريزي لها لي كونديسيون sans lui apporter rien de معناتها حاجه بارتيكولير وهي باش تكبر وحدها. كان انت ما تعطيهاش ماء ولا حاجه مش باش تكبر. دونك ce n'est pas un réservoir à remplir هو c'est une معناها حاجه il suffit de ne pas la briser. حاجه يتولد بها ان موجوده جست احنا اتونسيون معناها او كادراج وهذيك تو بطبيعتها تكبر. هذا مهم دابا خاطر احنا ديما نقول لك شنو نعمل باش ننمي الوثيق وشنو نعمل الوغ كو ان فيت الاكثريه شنو ما لازمكش تعمل. سي فغي فما حاجات تعملها وتنحكيو عليهم بعد سولون العمر سولون حاجه سي بلوس دو انتويتيف واحنا باش نجيبوا لهم خبره معناها العباد باش تتفكرهم خاطر يمكن تعملهم inconsciemment mais surtout ce qu'il ne faut pas faire pour ne pas briser هاك الكونفيونس هذيك. وفما دي بيريود سنسيبل هتا نحكيو فيهم au fur et à mesure. Donc je préfère commencer par définition هذيا pour marquer العباد راهو ماهيش حاجه باش تصب فيها حاجه il suffit de ne pas la détruire de ne pas la briser هي موجوده راهو انا قريت عليها الحكايه دي اللي فما حاجه معناها اللي هي الطبيعه لو تمبيرامون اللي هو الهيريديتي. انو صغير ديجا يتولد الى اون سيغتان ما عرفش بريديسبوزيسيون ولا حاجه نتاع كونفيونس
اللي يخليهم معناها ان enfant ماهوش كيما الاخر va pas réagir de la même façon اسكو صحيح انه هو طبيعته تاثر معناها على الحكايه دي En fait, فما l'hérédité وفما زاد les neurones miroirs اللي هما ils jouent un rôle très important خاطر bien sûr فما معناتها un tempérament تتولد به mais il se confirme ولا il s'exprime زاد بالعباد اللي كي تنطور اذا كان انت تشوف ديما والديك ما عندهمش ثقه في رواحهم les neurones miroirs معناتها c'est la base du fonctionnement نتاع un enfant donc l'hérédité on hérite برشا حاجات نجم on hérite le gène اللي هو تيميد نتاع جدتي وكونفيون نتاع امي وكل mais nous اللي qui va s'exprimer هو اللي انت باش تشوفه اوتور دو توا واللي انت باش تكون لو كادر اللي فافوريز دونك ليريديتي تنجم تفسر برشا حاجات من بعديك احنا اون لا مان بالتيران الموجود باش ننميو الحاجه ديك ولا بيان سور اذا كان حاجه مش موجوده جمله في لي كروموزوم نتاعنا بيان سور سي بلو ديفيسيل باش تحطها ميم سي مي موجوده دونك ليريديتي موجوده مثلا ينجم يكون صغير حشيم كيف بوه ولا بالعكس دونك موجود وي ولا كيف ام مي فوالا فوالا ديما جانسيست سور الاكثريه سور خاطر كيما نقولوا التاثير يجم يكون مينيم بارابور على التاثير نتاع الحاجات اللي باش يشوفهم اوتور دو لوي في الاكسبرسيون دو جين هذاك جوست d'accord mais c'est pas important c'est un détail فوالا بون دونك وفما انا سؤال جاني dans la définition شنو الفرق بين الكونفيونس en soi و l'estime de soi خاطر هي وقتها سيتي اون فرانكوفون اللي بعثت لي سؤال en fait la confiance en soi déjà هي كيما نقولوا ان مو جينيريك معناتها سي ان بو ان فورتو اي حاجه نشوفوها يقول لك ما عندوش ثقه في روحه en fait نشوفوا من بعديك هما سي ديفيرون il y a différentes manières d'avoir confiance en soi هي معناتها سي بلوس dans les sensations اللي معناها انت شنو تحس روحك capable de faire donc c'est un peu dans la capacité هي معناها تسمى dans le corps معناها c'est plutôt quelque chose اللي انت تحسها à travers ton corps معناها وقت اللي انت توحل مثلا قدام ان examinateur ولا حاجه c'est une réaction physiologique ou biologique علاش هي c'est dans le corps donc انت قلبك يولي يدق tout un cycle d'hormones il se sécrète وكل شيء تولي انت تقول انا ما عنديش ثقه في روحي نعم donc c'est pas un manque de confiance هذاك c'est le stress exactement تو نحكيو فيها من بعد le fait فما prise de conscience نتاع انه هذاك c'est ما نحطوش في المونك دو كونفيونس هكا اللي مش يعطلني اوكي دونك خاطر تعرف فما برشا سو كي ريوسيس نون با كونفيونس اون يقول لك العباد اللي نجحت والعباد اللي بيج بوس راهو على باز يزيدوا حاله ويخدموا على ما عندهم ثقه في روحهم بور اريفي دونك هكا علاش هو سي با كيك شوز دو نيجاتيف واصلا لا ديفينيسيون تالمون نحطوا فيها كل شيء سا امبروي دونك باش نحاولوا نفسروها ليستيم دو سوا دورا c'est pas une réaction biologique l'estime de soi في مخك انت qu'est-ce que tu penses de toi وça dépend de ton vécu معناها كيما في développement personnel برشا يقول لك انت تعاود تشوف la valeur نتاعك donc c'est plutôt dans la tête donc ça c'est important c'est important مش كل حاجه تقول انا تفجعت وكل ما عنديش ثقه في روحي c'est mal non c'est pas du tout voilà donc c'est une différence en fait c'est une différence خاطر les actions بعد مش نفسهم فما واحدة باش تخدم على التون مونتال وفما واحدة باش تخدم على تا كونيسونس دو توا ميم انت باش تعرف روحك كومون تو رياجي وكيفاش تلقط روحك فوالا هذايا سيتي بور ريبوندر ا اون دي كيستيون جيت هكاك او فور اي مزور sinon les facteurs وكل قلنا عليهم قلنا فما un facteur héréditaire génétique اللي هو صغير qu'il ne faut pas هكا نشوفوها حاجه كبيره وناخذوه وتلقى فما عباد ملي صغير يبداو يقولوا له تي كي بو حشام كي بو حتى يكون هو ماهوش حشام تصير له بروغراماسيون سبكونسيون تاعو هو اللي بيصيف عليه حشام معناها عرفتك لي زيتيكيت هذوكم ولا نرفوزي كي بوه ولا كي امه ولا كي جدته ولا كي عندنا كيفاش هذيك لي بروجيكسيون هذوك دي بروجيكسيون بويسكو هو صغير سي اون باج فيرج معناها اللي باش تقولوا باش يسطحوا يسمعها مره اثنين من الثالثه باش يقول لك الله يبارك انا حشام اوكي دايوغ هنا فما وي كمل ساعات يقص نسخيلك سكت ان فيت دونك هذيك هي الفكره دونك ايفيتي لي بروجيكسيون ولي زيتيكيت وانك ملي هو عمره عامين سي بون تو لو مي دون ان كادر وتقول هذا خواف هذا حشام هذا ماهوش خواف دونك لي ça se construit
بشوي بشوي ونجم يكون عمره عام هكا، يخاف شوية، بعد في ساعة فجأة تلقاه تبدل كومبليتمون 180 دوغري، معناتها ماهوش حاجة فيكس اكزاكتومون على فيك. تيميديتي هذايا ليكزامبل لو بلو كلاسيك ديما نعطيه هنا، خاطر يظهر لي سا ريبريزونت ان بو لا تيميديتي بحد ذاتها الكل. كي تمشي كي تبدا تدخل مع ولدك لبلاصه فيها عبد ما يعرفوش، ولا يجيب حداكم عبد ما يعرفوش، ولدك يتخبى ديريكتومون وراك. الناس الكل هذا ديريكتومون عند القلنا. انت تعرفها. انا ديما جو لا ريبيت معناتها بالحق ديما بزيد عبد لازم يعرفها الحكايه دي. طول يتخبى ولا بروميير رياكسيون او موان واحد من لونتوراج، كاين مش الكل، او موان واحد يمشي يقول لك او حشان. اول حاجه راهي ان سارتان اج ان انفون تولي عنده كونسيونس، يكون معناتها فما اون بارتي في المخ اللي هي لا كونسيونت اللي هي مش يتعلم يريزوني بها باش تولي موجوده، باش تبدا ال سو ديفلوب وتولي معناها تتشاف في الكاركتير نتاعو. من الاولى سو ديفلوب دو مانيير مويت بيان سور ما باش تشوفها. وقت اللي يولي كونسيون، وقت اللي يشوف عبد جديد في دار ولا في بلاصه هو يمشي لها ولا بلاصه جديده، عنده توت ان سيركوي. احنا الكبار السيركوي هذاك موجود وبلو رابيد، ونجموا معناها باللي ميميك واللي غريماس نتاعنا ما نوريوش ما نظهروش، مي il est totalement naturel. Un enfant ça lui prend un petit peu plus de temps, surtout كانوا un enfant qui est conscient اكثر وذكي، احنا نقولوا بلغتنا un peu pour un peu un fourre-tout معناها ذكي. دونك خاطر هو باش ياخذ وقت باش يفا انتغري ما فماش كل وراهم لي نورون ميغوار ياسر اي طب باش نجاوب تو هيج. ياسر معناها لي نورون ميغوار نتاعهم هما الباز دو فونكسيونمون نتاعهم. دونك باش يشمهم بالحق، يشوف العبد هيك جونتي مش جونتي، بالحق يشوف حاجات احنا ما نشوفوش، سا لوي برون دو طون. دونك بالعكس افرح اذا كان ولدك راهو يتخبى، مش اذا كان ينقز في حجر كل اي واحد ما يعرفوش. راهو بالعكس سي لا و تو تو بوز دي كيستيون. وقت اللي تدخل الدار هكاك وتجيك لا غمارك، اول حاجه تقولها انت لازمك تدافع، خاطر ولدك باش يسمع غمارك من عبد يستنى الفاليداسيون تاع لي بارون نتاعو باش يعرف كيما انت قلت ينتغريها ولا. دونك قول نو il n'est pas timide, il a besoin de temps pour s'adapter. قولها في اللغه اللي تحب عليها بوان. احنا من الاول ظهرت لنا بيزار، بعد ولينا نقولوها من غير ما نخمو اي سا مارش تري بيان. وبعدين كي تخليه على راحته وحده يمشي يجيب ان جو، يمشي يجيب حاجه ويمشي يحكي افيك لا بيرسون هذيك كانوا اعطاه فيها الثقه وتعدى الكورون. انا هذه ديما تصير لي مع ليلي. Elle a besoin de beaucoup de temps par rapport aux autres enfants pour s'intégrer, que ce soit مع عباد كبار ولا حتى مع الصغار اللي قدها راه. معناها تقعد برشا elle observe، تبدا لاصقه فيا انا، تبدا تغزر من بعيد وما تحبش تسلم على الكبار، والصغار زاده كيف تحب لها على الاقل نص ساعه باش تولي تلعب معاهم، معناها الصغار كان مش اكثر اي انكور حسيل. دونك ديما حشامه ما تحبش تمشي، ولات تقول لي وحده تقول لي انا حشامه، سي با بيان، با بيان دو تو. مثلا انت ما تحبش تكلم حد، ولا ساعات تقول اجي اسلم ولا حاجه تقول لي شنو تقول لي هي نحشم عليه تقول لي نحشم عليه. دونك انا جاب ربي اي انكور ساعات نغطس فك معناها ساعات انا بيدي نتاثر بكلام العباد، معناها فهمتي انا جو سوي ادولت نسمعها مره ثلاثه، ساعات نولي نلزلها نقول لها تيزي تشبيك تي ماك تعرفوا تشبيك درشنا، وبعد يرجع لي شهد العقل خاطر انا قريت وجو سي سكو سي وكذا، ونولي نعمل اللي انت قلت عليه اللي هي لابون ميثود اللي هي تتكلم على لسانه باش تدافع عليه هو، ونقول لهم تو بعديك تجيكم تو كيف بشويه هذيك تحب لها شويه وقت، اصلا ملي تخرج ماشينالمون يعني نقول لهم ليلي هذيك تحب لها وقت، خليوها على راحتها تو تجي تو وحده تجيك. فهمت. اما ساعات بالحق راهو لا بريسيون تاع العباد، وش بيها تو وش بيها ما جيتش واجا سلام عليا وبرا امشي، مش لازم تسلم عليا عرفتك. ساعات احنا ديما اونطونك بارون تعرف اللي تلزمكش تتغشش وكذا، ما معناها عندنا كل ما يخليوش لا الكبير لا الصغير على راحته، معناتها اونتر سلم يلزمك تضحك، يلزمك تمشي تلعب وكذا، سي با بيان معناها بالحق. حتى يكون هو باش يمشي على راحته يبطل مثلا يولي خاف من الرياكسيون تاع العباد، الناس الكل تغزر له فهمت في البيت، معناها اون فا اكسنتوي الحكايه هذه. كما اللي يقول واحد ولا زوز راهو حشام سي بون معناها مشيت. الحل هو انك tu reprends automatiquement à 100% les remarques، معناها tu les reprends tac au tac كما نقولوها، فهمت معناها
حسيت لي تنجم tu peux généraliser les تسكت اكثر عباد اي les enfants ils ont besoin de temps راهو فما حاجات جدد اغزر فما هكا تعديها في حكايه اخرى تقول اغزر هذوما جدد بارك الله شو محليهم يقدر لهم pour les intégrer وتعديها هكاك وتو جينيراليز باش ما يعملوهاش كان في ولدك سي اون بون استيوز تقول اي les enfants c'est normal ils ont besoin de temps معناها شوف ولدك كان فهمت. نورمال ليه معناتها حتى هو ils se sent pas visé معناها ماكش تحكي عليه exactement تحكي en général وهو n'est pas bizarre il est normal وعادي يعني هاي وتتعدى الحكاية هاي تتعدى facilement دونك هذايا بالحق به دونك لي فاكتور كيما قلنا ذوما فما ان بو دو جينيتيك فما انك تشوف لونتوراج نتاعك وفما لي حاجات معناها او كوتيديان سيلون لي بيريود شنو تعمل شنو ما تعملش سيلون لو بوزوان نتاعو ديما احنا بارونتاليتي بوزيتيف يقول لك لا باز ولا ريسبي دو بوزوان الاخر الكل يجي وقت اللي تو ديتيكت لو بوزوان تو لو ريسبكت الاخر الكل يجي اي كومبري لا كونفيونس والسوسيابيليتي وهذاك الكل دونك كيس كون ا بريفو بعديك زيدا فما remarque شفتها المرة اللي فاتت على لي زونفون فما دو تيب ان فيت دونفون واللي هي ما عندها حتى علاقة بالكونفيونس فما صغار كي تجيهم حاجة جديدة باش يمشي ديريكتومون il va découvrir بيديه دونك باش يمشي يمس يسلم يمس وجه الصغير الاخر ils sont beaucoup dans le tactile il va directement découvrir هكاك يصدم يدخل روحه ساعات تشوفهم حتى صغار بين بعضهم يجي طول يتمزلوا عين عرفت وكل هذاك بطبيعته من اللي تولد il découvre avec les mains donc il est très tactile وفما صغير اخر اللي هو ماهيش حكايه انتيليجنس زاده مي ديفيرون وكا اللي هو il découvre avec les yeux donc يقعد ويلزمو يفهم l'environnement qu'est-ce qui se passe est-ce que c'est dangereux ويحلل لك l'environnement كل قبل ما يمشي donc زاده هذا فما يقولوا سي انسيني d'intelligence بالعكس انه il est très intelligent donc يحسب الريسك وشوف il est sûr انه فما حتى حد غاديك طاح ولا c'est pas dangereux il analyse وجوههم il analyse كل شيء ومن بعد voilà je peux y aller donc فما صغار هكاك راهو ماهوش قاعد يمشي عن في حد شيء بالعكس يحلل مخه تقعد فوالا مخه يخدم وبعد يمشي دونك سي دو تيب كومبليتمون ديفيرون فما كل يدخلوا المناهج راهو عجيجه يبدا ما يعرف حد وما يعرفش لعب وما يتقلقش وفما ليلي بشوي ياخذ وقته دونك فو با كومباري زيد اي لي كومباري هي الحاجه اللي انا با فيغ من الحاجات اللي انا با فيغ كومباري شكان صغير وزيما اللي تحكي عليهم انت ان فيت احنا كل واحد فينا عنده بليزيور تيب دانتيليجنس وكل واحد فينا عنده اون انتيليجنس طالعه على الاخرين انت قلت لي مثلا فما واحد يمس واحد وكل انا يزيد يزيد ولدي الى اون انتيليجنس اوديتيف نبدا بحاجات احنا ما نسمعهم شفت كي يمشيو لبلاصه يجي بحثنا حد يبدا مركز يفي دو بروي بساقه بصباطه بيده ساقه تكتك بالحق انا يبدا مركز مع الحس اللي يعمل العبد ولا الجيران ولا الطياره اللي تعدت ويبدا الى سوسي الموتور بالحق سي مش معناها هو ذكي والاخر مش ذكي وهما كل واحد شنو هي الانتيليجنس اللي عنده كيلو مارك وهي انت بيان سور وقت اللي تعرف المعلومه تو لا ديتيكت هذيك لا بورت دونتري نتاعك تقول له اجا اسمع شنو باش يقول لك ولا اسمع شنو باش يحكي لك فوالا اذا كان هو بلو تاكتيل اجا شوف سروال وارطب جو سي با معناها فوالا دونك مش حكايه هكا بيمك حكايه هما يظهر 6 ولا 7 تيب دانتيليجنس وديما يزيدوهم ديما فما لي زيتود يبدلوا معناها وكل شيء وي مي انه كل واحد يعرف صغيره على حكايه الانتيليجنس هذيا لازم كل واحد فينا يركز برشا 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 مع صغيره ويريسبكت الحكايه هذيا ويخليه يستعمل الانتيليجنس اللي هو يحبها من غير ما تبدا تلز له شبيك ما استعملتش الاخرى ولا بالعكس بالعكس ديتكتيها تو انت بدك ترتاح تخاف لولدك بس انا ما قلت بولدي وناقص وجارنا وولد عمه وولد خالته كي فيف هكا في عائلات معناها برشا عباد حبيت نسلم برشا عباد اللي نوزون رجوان توا كوكو الناس الكل دونك كوكو العباد ما نقدرش نحكي وحدنا جو سي با انا دي كيستيون نورمالمون لي انا ما ريتش كيستيون تعديت مي سي جامي ما ريتش عاودوا قولوا لي فوالا راهو اللايف هكا نسجلوه بعديك
يبدا ديسپونيبل. هاجر استنى voilà comment rectifier les remarques mais je pense que j'ai oublié déjà قريت هذاك قلت لها دونك tu reprends automatiquement donc عطينا plusieurs astuces كتحب تعاود تشوفوا بعديك. voilà و un dernier facteur اللي هو l'attitude des parents من اللي هما يتولدوا هكا ولا ليه Oui, فما des parents اللي هما بيدهم angoissés exact. وديما خايفين ils vont هكا ديما يرعشوا ils vont surprotéger الصغير باش يكبر خايف معناها بالنسبة ليه الدنيا تخوف l'environnement يخوف العباد يخوف كل شيء فيه ريسك جونغ رد بالك في حاجات هكا وهذاك راهو خاطر الكونفيونس من النهار الاول معناها تبدا هي تتبني ما نعرفش معناها اسكو تو ابروف الحكايه اللي من قلت نهار الاول تتبنى ايها باش نحكيو فيه هذاك جوست ابخي كومون معناتها لو ديفلوبمون نتاعها باش نحكيو فيه. جابروف على الاخر سيتي اون دو مي نوت جوست لو شويه باش نشطبها باش ما فوا حاجه ما نقعدش نقول جو غفي. parmi les causes باش نشوفوا احنا الحاجات اللي قلنا à ne pas faire ou comment accompagner. on peut initier un bébé تو باش نبدا ندخلوا في السوجي هذايا. نعرف شكون اللي سالت موني. ديجا نكملوا من لي فاكتور ونبداو نكمل لي فاكتور ونبداو لو ديفلوبمون. ان بارون انغواسي كيما قلت لك قبيله راه ان انفون يستعمل لي نورون ميغوار. لي نورون ميغوار اسمهم على جسمهم كيما انت تعمل انا نعمل ساعات. مثلا انت تحرك يدك انا لي سيلول نتاع نحرك يدي في مخي الساكتيف كي يشوفوها بالياغام وكل شيء مي انا با فورسيمون نحرك يدي معناها اللي تعملوا انت الكل مسجل عند ولدك ولا بنتك. دونك وقت اللي انت tu es un parent angoissé c'est une source de destruction de la confiance. ديما كيما احنا قلنا جو رابيل راهو لا كونفيونس مش احنا نعبيوها راه هي موجوده. il suffit de ne pas la briser et la détruire. c'est important. donc وقت اللي انت تبدا un parent angoissé ولدك c'est simple ولدك انت الريفيرونس نتاعو. بس si maman elle est inquiète il y a de quoi. et c'est simple معناها كل شيء inquiétant. لا عنده مخ باش ياناليز الى حد شيء elle est inquiète il y a de quoi je m'inquiète je suis j'ai pas confiance en moi. donc هذا هو جملة سهلة à retenir. انت tu t'inquiètes c'est qu'il y a une raison. نعم يقعد حياته كامله سور سي bien sûr يقعد ديما سور سي ما خايف ملام. وكي يبدا ان بارون انغواسي ولا ستريسي برشا فينا احنا اوني سي ان ادولت ستريسي ولا انغواسي anxieux ولا شنو يعمل؟ هذاك ساعات tu peux pas موضوع t'empêcher. اخر. لا يبخر هذاك هو مش اصلا مش سبيساليتي نتاعي معناها ديجا فما لو ديفلوبمون بيرسونيل برشا يحكي على الكل. مي انا en tant que parent bien sûr انا ce que je peux dire en deux mots. Caroline, bah, tu vas essayer de comprendre un peu. Je sais que je parle pas français. J'ai des abonnés ما francophones. لا محمد رسول الله ضاعت الفكره. وقت اللي هو يبدا انغواسي اللي حاجه اللي لازم يعرفها اللي لازم يخدم على روحه هو avec de différentes manières. Tu dois travailler sur ton propre bien-être. المشكل على الكونفيونس هذا على كل شيء. ما دامك انت مرتاح ولدك باش يكون مرتاح. ما دامك اي حاجه انت تبدا حاسسها tu vas la transmettre. ديما بالعربي يقول لك ثقه بالشيء اللي يعطيك معناها تجاش تكون ما عندكش انت ثقه وفي الدنيا وكل tu veux transmettre ça. ça s'applique على برشا حاجات ou juste Oui, mais éviter de le montrer au moins قبل ما تبدا تخدم على روحك خاطر خدمه راه تولي باغ اكزومبل كي تحس روحك سايي تو ديباسي تخرج تو باس لو ريلي تعطي لراجلك تعطي لحد اخر زاد يفو اتر كونسيون معناها ليميت فهمت مش لازم تفوتي على روحك ما يسالش جو سوي كوم سا عندي اون ليميت نعرفها اتا نخدم عليها نهار اخر. مي بور لو مومون مثلا نخرج جو مو كالم فوالا نعمل حاجات او ما باش نقص على الامباكت هذيك. وهذا اللي تقول فيه ne suffit pas de le dire وحدك بينك وبين روحك تحكي tu le verbalises لولدك تقول له انا راني مازلت جو ستريس راني مازلت جو ميتريس با مون ستريس. تحكي له باللغه اللي يفهم راهو لي ميميك نتاعك بركه يبدا هو يحللهم خاطر لونفيرونمون نتاعو ماهوش كبير اون فيت. دونك لي ميميك نتاعك هو يبدا عامل لهم اناليز بالملي. il sait très bien اللي انت فاش قاعده تحكي. tu verbalises ça ton enfant quel que soit عمره. انا راني عيطت j'ai pas su gérer mon stress c'est pas bien je m'en excuse وقاعده نعمل في effort. allez qu'est-ce qu'on peut faire on peut taper sur un coussin on peut taper ولا اللي هو انت في situation راهو اللي انت حكيت spontanément تحكي لولدك. C'est la gestion des émotions très intéressant. ما رجعت نعمل عليها لا. ان شاء الله نحب الموضوع هذا.
فما حكي لي سؤال جانا سؤال جانا pour clôturer حكاية les facteurs. قالت وقتاش بالضبط تكون معناها وقتاش l'inquiétude du parent ne soit pas nuisante pour le bébé. Mais Amal, en général, inquiétude, peur, doute راهما مش خايبين. حتى ستريس اون بيتيت دوز. انا عملت لايف على ستريس وفسرت فسرت اللي هو سي ان تو دورمون تلقاوه كيلكو باغ ولا تنبعثوا لكم. ديما هذوما الكل وقت اللي اون بيتيت دوز هي سي دي هرمون راهو سكريتي في البدن. وقت اللي اون بيتيت دوز ديما سي ستيمولون. لي شامبيون وهذوكم الكل يعملوا لي ريكور نتاعهم وقت اللي مش في لونترينمون يعملوا وقت اللي هكا ادرينالين طالعه وهذوكم سي دي هرمون دو ستريس راهو معناها مي ا بتيت دوز. اذا كنت تولي تبروفيتي تعرف الدوز تستنس بالستريس كما انت قلت دورة تولي تعرف روحك لي ليميت نتاعك. دونك وقت اللي انت تو تانكيت وقت اللي il faut s'inquiéter وتفسر تقول ما تقولش لولدك اهبط باش تطيح تقولوا راني نخاف عليك. انت تحكي على روحك انت ديجا وقت اللي تقول راني نخاف عليك ديجا تو تابيز خاطر اون ايموسيون وقت اللي تقولها الي ديريكتومون ابيزي معناها عندك. دونك انت خوف نتاعك الزايد باش يتنحى تولي تو فا تو كونسونطري كان على لو دونجي. هذه ايتاب. ثاني ايتاب هو في عوض ما يفهم انت تو بور دونك تقول كيما امي اللي انغواسي يا دو كوا امي الا بور يا دو كوا. بون مالوغوزمون البيبي باش يعرف. انا لوم روحه هو خاطر اذا كنت تقول له اهبط اهبط مش عليك معناها تعاقب فيه ولا ça marche تعرف pas. فيه سي با لا ميم. Oh, ça marche pas. Tu Voilà. donnes un ordre à un enfant, tu déclenches un taux élevé de stress. Donc نفوتوا le taux d'hormone اللي هو utile خاطر un enfant ما عندوش l'autorégulation حكيت عليه هذا بكدا تنجموا تشوفوه. Et du coup اول حاجه un ordre ça marche pas avec un enfant. déjà نحيو هذا من ça marche pas du tout خاطر ça معناها ça le fige يخليه بدن واقف il pourra pas وقت اللي انت باش يشوفك تقول له انا جي بور بور توا ولا جي بور بور توا كان تطلع غاديكا هو باش يريزوني سي فري الرياكسيون الاولانيه نتاعو باش يفهم علاش انت تو بور il va essayer الحاجه اللي انترديت مي هذاك توت ان اوتر بروسيس حكيت عليه وتنحكيو عليه مره اخرى كيفاش تو لا كومبري مي ديجا دونك تقول انت تعبر بس معناها انا خايفه عليك ولا انا كل سابيز انت وتولي فريمون انت ولدك ولا بنتك vous allez directement للحاجه اللي تخوف قد ما sans exagérer. ان شاء الله جاوبتك امل. تسمع فيها فما كيفاش خاطر انا ديما الميكرو يبدا تحت التليفون. نعم ساعات مش يهرب مي ساعات هكا سكوب ان بو ان تو بتي تحت التليفون ديكو كون جو لو بوز على حاجه ساعات صوت دون يجوني نفس الحال. لا توا راهو سكوب كلام معناها. نعم توا مش واضح برشا. بي خاطر مغطي هكا سافا. هاي سي بون. باهي هاي اون باس ميلا البارتي الثانية. الوقت يزيد. قد الوقت توا ما نعرفش انا ما نشوفش ما نشوف با فواغ. هذا تاعنا بريسك 25 minutes. باهي لو ديفلوبمون نتاع انت ما نعرفش كومون تحب تحكي. Comment favoriser la confiance en soi, comment aider à se développer chez l'enfant بالعمر معناها خاطر مش كل عمر معناها مش كيف فهمت. donc voilà quels sont les tips حاجات اللي نجموا نعملوهم من الاول باش حتى كان فما دي ماما انسانت ولا صغيرهم عمره شهر ولا شهرين راهو ديما تقرب المسبق. هذه حاجه راهو خذوها قاعده ديما تقرب المسبق ما تقعدش تصنع روحك خاطرك ما عندكش وقت. tu n'as pas le temps et tu seras toujours dépassé donc ديما أقرب المسبق تلقى معلومة خذها وخبيها وتجي نهار تستعملها. il sera c'est une information à prendre عقلها sûr et certain. la confiance en soi كيفاش تبدا elle s'exprime باش احنا on l'accompagne خاطر كيما قلت لكم راهي ديجا تبدا موجودة avec في الصغير كي تولد il suffit de ne pas la briser c'est important. هي تتعمل على مراحل ومراحل تشوفوهم كيما ديكوش معناها مش مرحله توفى ان فيت تبدا مرحله وبعديك تولي ال سوبربوز عليها مرحله اخرى ويكملوا مع بعضهم هما سور 4 ايتاب. كايني فما فيلتر خرج وحده. هاي عندك قلب مزيان انا في بالي تاع فازي وحده ما تفكروا ايديا لهنا وحده مشى وجا تو مشى بون. قلنا اول ايتاب
Donc les étapes ils vont se cumuler معناها هما 4 étapes ومن بعد وقت اللي c'est bon كل شيء موجود باش يوليو 4 manières différentes d'avoir ou ne pas avoir confiance en soi. معناها مش يوليو كي انت تقول عبد هذاك ما عندوش ثقة في روحه تقول c'est quelle partie انه نوع نتاع manque de confiance. Est-ce que l'idée est claire؟ احنا construction Construction. وفما ينجم يكون ديفايونس في وسطها وقت اللي تكمل هي بكل اما لازم فما 4 بارتي. Exactement. Donc ça aide à définir voilà باش من نحيو الديفينيسيون الاولانيه نتاع la confiance en soi c'est quoi. Déjà هي راهي plusieurs façons d'avoir ou ne pas avoir confiance en soi وراهو ماهيش une valeur sûre. Ça dépend du temps, ça dépend de l'environnement نتاعك. تنجم تكون une autre partie عندك فيها des lacunes mais une partie elle est bien développée هكاك. هذاك ابار هذاك معناها c'est différent في الكل معناها كل partie elle est différente de l'autre mais en plus الكلهم il varie dans le temps معناها il varie dans le cadre spatio-temporel. تنجم في دارك تكون عندك ثقة في روحك في البارتي واحدة فيهم أما في الخدمة لا. le sujet أمل هو la confiance en soi. حكينا على les facteurs ou définitions وتوا نحكيو على comment ça se développe. Donc voilà, donc ça change في le cadre spatio-temporel ou ça change selon le vécu, selon les expériences نتاعك. معناها ماهيش une valeur sûre. Voilà, donc هذا juste كيما نقولوا اللقشة الأولى. Le bloc, on va dire 4 blocs. اللقشة الأولى هي ça se construit من اللي عمره صفر من اللي يخرج يقول ويبدا يبكي أول بكية هذيك هي أول étape jusqu'à فما اللي يقولوا 9 jusqu'à 1 an فما حتى اللي يقول jusqu'à 18 mois. Voilà, donc l'étape là on va dire la première année d'une manière générale. Donc التون بعد نرجع نقول لك علاش 9 mois فما des théories تقول 9 mois. هنا un enfant بالنسبة ليه la confiance تتسمى هي la sécurité intérieure. مازال ما يعرف في الدنيا كان أم وبوه بالنسبة ليه هو يلزم يكون il se sent en sécurité. هذه la base اللي برشا فينا ما عندهمش ولا elle est défaillante خاطر هي elle est très très fragile. C'est la base de tout. شنو؟ C'est la base de tout. C'est la base de tout. العام الأولاني. où elle se construit العام الأولاني. La sécurité intérieure. معناها un enfant si on veut schématiser un enfant يقول أنا je suis à ma place أنا هذوما هما بابا وأمي اللي qui vont répondre à mes besoins je dépends d'eux راه ولا حول ولا قوة إلا بالله كان هما كان ما يعطيونيش les besoins نتاعي ولا la personne اللي لاهي بيا معناها اللي هو donc راه معناها un enfant est totalement dépendant il a besoin de développer cette sécurité intérieure. انت ديما تحب l'attachement هي معناها نحكيو على l'attachement brièvement. l'attachement هو كل relation unique اللي باش تتخلق مع لا بيرسون اللي باش تلاهي بيك امك ولا ابوك اذا كان الام غايبه ولا لا بيرسون اللي في الكريش باش تلاهي بيك ولا اللي اكثر en contact معها. فما ديما une figure principale ou d'autres figures secondaires. donc هذايا خدمته العام الاول هو sécurité intérieure. باش ما نقعدش نحكي برشا في الباك exemple un enfant تلزمك tu réponds à ses besoins. ما تسالش روحك برشا سؤالات يبكي تمشي له ما تمشيلوش تتسمى une rupture d'attachement. والrupture d'attachement هي كي المخطو اللي انت ضاربه مخطو بديت تبريز بها في لا بروميير بريك اللي هو ديجا كي تولد بها تمكن فيك نعم هذا كيما نقول فيه on ne laisse pas pleurer وكل شيء un enfant راهو يبكي عنده besoin راهو besoin نتاعو يا ماكله وفيزيك وكل شيء عنده جاع يا بدنه قاعد طويل قاعد يوجع يحب شكون يعنقو اسمع مش لازم تعرف ساعات حتى شنو البزون ابار انه ياكل يبدل كوش انت باش تعمل فريمون اكسيون هز ولدك قد ما تنجم تعبت عاطي لحد اخر يهزو نو تو بوز با بوكو دو كيستيون بالحق هذايا تحب كونفيونس هذايا فما حاجه مهمه خاطر اللي نحكي فيه راه سي با فاسيل ولدت ونعرف هما هذوما لي ميكرو روبتور داتاشمون ما تنجمش tu peux pas les éviter quel que soit les micros نتاع خليته يبكي خاطر عندك ان اوتر انفون اللي عنده توامه اللي عنده بيبي اخر اللي عنده ما نجمش ولا ما عرفش البزوان خليته عنده وفما بيان سور باش يصيروا بيان سور وفما لي روبتور داتاشمون اكبر حطيت ولدك عند شكون تلزيت ا 2 موا ما تليتش به انت خاطرك تخدم ولا على خاطر فما ان اكسيدون ولا صارت حاجه في العائله لازمك تخلي انا ولدك تغيب عليه كلكو جور ولا اللي هو نعم نحكيو على من غير بريباراسيون بيان سور
voilà. Bien sûr, إذا كانت نجم tu le prépares avant, tu le prépares. Mais حتى كان tu l'as préparé ou pas, لازم ce qu'on appelle la réparation. Enfin, la préparation. ولا réparation لازمة. Donc, كي نقول أنا C'est bon à savoir. ça y est, voilà, voilà, exactement. Donc, la réparation, انك تقول voilà ce qui s'est passé. ها علاش انا ما نجمتش. اذا كان ça va se reproduire تفسر. اذا كان ça va pas se reproduire je suis désolée راني نعرف c'est difficile pour toi. même عمره نهار راهو. n'hésitez pas انتم ترتاحوا وهو يرتاح. ما تحشموش من رواحكم وانتم تحكيوا مع صغيركم راهو انت هو يفهم فيك وانت بترتاح. عليك هذا كله توا كومون il affecte la confiance en soi باش ما نبعدوش معناها ما نمشيوش للاتاشمون برشا ايه معناها هذا كله كيفاش affecte directement الكونفيونس معناها شيء nourrissant. السيكوريتي انتيريور كيفاش تولي عند الادولت معناها ولا شيء نوريسون. لا c'est important pour garder sa confiance en lui وكل شيء علاش معناها c'est important l'attachement هذا على خاطر هو اذا كان مثلا ما عندوش confiance في العباد il n'aura plus confiance en lui ولا كيفاه. هذوكم الكونفيونس في العباد تبدا سانترودوي من بعد كمان. هو اذا كان هو ديجا لي بلور لي بوزوان نتاعو ne sont pas importants ديجا سي صخايخ لي زوتر تيب دو كونفيونس لي زوتر ستاد دو كونفيونس باش نحكيو فيهم. OK? Donc déjà, c'est une base Voilà. pour les autres confiance. Ou فاني حاجة, c'est très dangereux pour sa santé. على خاطر وقت اللي tu réponds pas à ses pleurs, مش خاطر يسكت بعد 40 minutes à peu près معناها ستنس وسي بون راهو لو تو d'hormone de stress tellement طلع ولا c'est un danger de mort على بدنه. يا اخي بدنه الى réagit كيما عمل une amnésie ولا une anesthésie ولا اللي تسميوها اللي هو stop, je me coupe de mes sensations sinon نموت. Donc Oui. voilà, هذوما deux حاجات اليوم علاش مهم انك tu réponds aux besoins de sécurité intérieure. D'accord. Donc هو il doit être هكا confiant, serein وكل شيء باش ينجم بعد يبدا il a confiance en lui-même. وإذا كان il n'a pas confiance dans aux autres أم وبوه اللي هما ils répondent à ses besoins وكل إذا كان هما ما vont pas répondre à ses besoins donc هو يسمى الدنيا الكل كما نقولوا احنا ويولي حتى روحه ما عادش عنده ثقة في حتى حد يسو ريبلي معناها sur lui-même يولي ما عادش يبكي يسمع كلام يولي l'enfant le bébé modèle اللي العباد الكل يحبوا عليه اللي هو يرقد وما يبكيش وكل الوغ كو من داخل سي لي ديتروي ما عندوش il est vraiment détruit مش psychologiquement راه معناتها حتى لي زيارين والكل توري انا نسميهم نقب في المخ خاطر توري المشكله اي ديتروي احنا ما نشوفوش فما عباد يقول لك عاقل يسمع كلام نهزو معايا وين ما نحب نمشي بيه كذا الوغ كو هي لا ديتروي تهنت عليه معناتها سي بون توا ولا واحد اون بوبي ان روبو بعديك هي مي با على ام حساب معناتها فهمت دونك سي تري امبورطون زيد من بعد قداش تحكي على كونفيونس كي يبدا عمره 5 سنين ويبدا ما عندوش ثقه في حتى حد ما عندوش ثقه في روحه وما يجبش يبرون دي ديسيزيون ما يجمع حتى شيء دونك هذا كل فوالا انا جو فولي فير لو ليان ما بين هذه لاتاشمون voilà هو c'est la base des autres manières ولا des autres étapes. قلت لك علاش pour faire la transition علاش يقولوا فما دي تيوري يقول لك à 9 mois يبدا le deuxième stade de confiance خاطر تعرف فما le stade معناتها la phase de séparation la l'angoisse de séparation. un enfant tout d'un coup يكون avant 8 mois 9 mois يكون ما يقلقوش كي يشوف عبد اخر tout d'un coup يولي يتقلق كي يشوف عبد اخر ويخاف خاطر فما la conscience كما قبيله قلنا تبدا elle se développe ومع معناتها دونك يولي يقول هذا عبد اخر en fait j'aurais dû نخاف انا en fait راني تو فقط والبريزون واللي مش بريزون يعني الحاجه اللي موجوده واللي ما تشوفهاش دونك علاش نلعبوا احنا البريود هذيك نقولوا طي وكوكو كاشي بور فافوريزي شو تسمى هي معناها انك الحاجه ميم سي ما تشوفهاش راهي موجوده. دونك بعد هذا باز تقعد سي كونستروي مش معناها سي بون 9 موا اكيز ولا ديترويت ولا تقعد بيان سور. الفاز الثانيه تتسمى لا كونفيونس اون سا بيرسون بروبر. يبدا يفهم اللي هو بيرسون ديفيرون دو توا انت ماكش موجود ما نشوفكش موجود نشوفك. يبدا يفهم اللي هو مش انت بالضبط خاطر من الاول يقول لك انا جو سوي لا كونتينيتي دو مي بارون
وما تتنحاش راهو الحكايه على مم. توتالمون هكا في صح. ديما فما حاجات في لي زيموسيون يقعد يبونس كيل لا كونتينيتي دو سي بارون حتى ل 2 3 ans حتى لمبا. مي او موا توا سي اون بروميير فاز يقول لك انا je suis une personne en fait finalement انا عندي mais انا عندي des besoins. توا il prend conscience اللي هو عنده des besoins. j'ai le droit d'avoir des besoins, des désirs, des معناها عندي الحق نقول عندي حق نقول لا. دونك علاش فما عباد اللي يقول لك راهي تبدا vers 18 mois. دونك هي entre 9 et 18 mois يبداو فما شوفوشمون نتاع زوز هذوما ونبدا نقول لا. لا فاز دو نون اللي احنا نسميوها il- il- Confiance en soi واحدة. oui هذايا الدوزيام فاز. زعما on sa personne propre على خاطر Oui, un être à part. je suis un être à part, je découvre que j'ai une conscience, je suis conscient de moi-même, de mon environnement, le petit environnement. Hein. معناها juste انا وانت différent هكا ما نبعدوش فماش sociabilisation او كل شيء. Donc j'ai besoin de m'affirmer. خليك دود هذايا la phase du non انت حكيت عليها برشا ماني انا نتنفس شويه. Donc Et donc là, معناها le développement de la confiance في la phase du non, c'est ça, c'est أنك تخليه il oui s'affirme. مش معناها صح. relaxisme مش معناها يعمل ce qu'il veut. Attention. Voilà, voilà, voilà. Mais وقتها أنت بينك وبين روحك تولي تعمل دي كادر دي ليميت à ne pas franchir. ما يلزمكش تبدا تخلوض على بعض وكل شيء لا كل شيء اي كل شيء لا. يلزم تخلي له بينك وبين روحك فما راهو برشا مرات باش يغلبني et je vais le laisser faire. معناها انت بيدك مقتنعه وفما حاجات اللي هما دليل روج اللي انت ماكش tu vas pas transiger معناها فيهم هما ما فماش معناتها اللي هما الخطر اللي هما برشا حاجات ديما نحكي عليه justement معناها السوجي. Mais voilà, donc là, il a besoin de savoir انه هو عنده شخصية عنده كلمة عنده راي عنده ذوق عنده بناخدو رايو. tu veux qu'on aille هنا ولا هنا ايش قولك انت حتى في حاجات تافهة راهو تافهة تحب المغرفة خضراء ولا الخضراء pour lui c'est مش Oui. نورمال معناتها عطاه ابور كبير معناها. وهذه سي تري ديفيسيل ان فيت لا ترانزيسيون خاطر احنا ديما بيبي ما يعرف حتى شيء واحنا في تو بور لوي بعد فجأة يلزمك tu sais c'est très très délicat معناها. بس تلقى فما ريزيستانس من المامون من لي بارون من انكونسيامون. وهو الحاجة الباهية في الصغار اللي هما تلمون معناها عندهم شخصية قوية ils vont pas se laisser faire. هو باش يفيقك على روحك باش يفيقك بدي كريز وباش يفيقك بيريود ماستا وتقولش بيه ولدي تبدل شكون هذا جيبولي ولدي باش تلقاك جمعة جمعتين ماكش فاهم روحك. ووقتها باش تفيق وتقول فوالا دخلنا في لافاز دو نون ولدي طلع بدا يكبر ولا عنده راي. دونك هو باش كي لادوليسون ان فيت سي كوم اون جيف باش يفرض روحك يستثنوا عليك. دونك ديك انت tu as conscience de ça تفيق على روحك تقول لها تيان ولدي بدا يحب يسافيغ وقتها اوب وتخمم بينك وبين روحك يلزمني نخليه يسافيغ كهو يلزم il le faut خليه يسافيغ. وبيان سور باش يصيروا برشا حركات وبرشا حروبات وبرشا دي كريز وكهو معناها هذيك البيريود لازم فماش صغير كي في با دو كريز راهو لازم هو يدافع على روحه يدافع على حقه في الوجود en tant que être معناها ابار شي يقول لك je ne t'appartiens pas. اكزاكتومون هي معناتها انت توا تنجم تقول جيت حتى تحكي على لا تروازيام فاز اللي هي لي كومبيتونس لو فير معناها قبل لو فير اصلا اني نقول نو ديجا جو كونفيرم ولا جافيرم الحاجات اللي عندي في مخي لي زونفي قبل ما نبدا نعمل معناها. دونك كي تقول لي حاجه جوست نقول لك لا بور فير كو انت تقول ايه وانا نقول لا سافير كون ديفيرون ما وصلناش حتى تقول لي ما تعملش ولا اعمل ما تختارش في عود. ساعات انا قبل اللي تعملهم لي فازات تقول لي ليه على حاجه تحبها راه بعد دور تقول لي باهي اعطيني معناها خمت يفوك هي تقرر ان فيت مش انا. وبعد دور تقول لي ليه باهي اعطيني هذيك اوكي. ما هي من الاول كي قالت لي ليه ما سمعتني ماهيش على الحاجه مثلا الكبوت مش على الكبوت مشكلتها ماهيش كبوت مي في لا فاسون اللي انا عطيتها. Exactement, avec c'est ce que j'allais dire. Hein, tu as provoqué le stress. Voilà. Ouais. Les gens, ça marche pas. مش à part les مضرين وكل ça marche pas. Donc vaut mieux chercher autre chose. Ça marche pas. هذاك هو. Mais là comment faire par exemple si tu veux donner un ordre إذا كنت تحب حاجة مش ما يعملهاش معناها comment faire
tout en gardant هكا sa confiance en lui, sa personnalité القوية اللي قاعد هو بالرسمي ماني فرحان بها. ما ندخلش في les compétences ou le faire avec c'est la phase 3, la phase du non. Je fais le non يقول non. En fait, لازم remise en question تصير للparent. En fait, réellement, علاش نقول non? Est-ce que خاطر أنا déjà قالوا لي non ولا خاطر هكاك par habitude نقولوا non? Donc لازمك à chaque fois que تقول لا تعاود تسأل روحك en fait علاش ou est-ce que c'est vraiment dangereux? Donc le but à faire même في البيريود هذه انك تنقص le maximum اللي كيفاش باش تنقصها؟ انك تميناج نعم الميكرو نتاعك مش نسمع فيك مليح. essaye de régler الميكرو. هكا سافا. هكا خير. باردون. دونك ان فيت كيفاش باش تنقص من اللي تنقص من المرات اللي باش تقول فيهم لا تو اميناج ليسباس باش اقل مره تقول فيها لا مسيب لا نحي لا اهو وانت معناتها هذه حاجه. والحاجه الثانيه لي دو برينسيبال باش سيتال با بوكو. الحاجه الثانيه انك تقول اسكو انا غيالمون سا مديرونج كان ياخذها اسكو غيالمون علاش انا نقولوا لا. ان فيت باش نلقاو اللي 80% من الحكايات اللي احنا نقولوا عليهم لا راهم جوست خاطر احنا قالوا لنا لا. وفما سيني مهم باش تعرف فما معناتها اون بيرسون اللي البلوك هذاك نتاعها il était bien attaqué وقت اللي يجي بو ولا ام كثر بو ما نعرفش علاش اما يقول لك نقول لك تجي كي نقول لك تجي اجا انا قلت لك تسمع كلامي. هذايا معناها هو الى فمال دو فوا حاول يقول لي في معناها سي ان سيني هذه انت en fait بلتني يا اخي من بعد اسمع اما في ساعه جو مي سوي ريميز ان كيستيون لا قعدت نهاري نحكي حسيت من بعد قلت اسمع البنيه هذه انا يا هي سمعت هذيك خاطر تحضر لي في عيني وتقول لي لا وتمشي معناها يا اخي انا وليت قلت هالجمله نقول لك اجا تو زاد خاطر c'est une manière d'exercer le pouvoir. Oui, c'est une autre définition de la confiance déjà. يلزمك en fait la réaction علاش قلنا la réaction biologique ولا physique وقت اللي tu te sens انت معناتها البوفوار نتاعك طاح على la personne qui est en face de toi يصير هاك الديكلونشمون دي هرمون وكل شيء. en fait réellement يمكن انت بارتي هذيك كليت فيها ضربتي باهين البلوك هذاك. هي قلت لك وانا ربي معناها جو سوي كونسيونت بورتون ضعت معناها نهايرين بعد نحكي انا وبوها وكذا وبعديك قلنا اسمع لي راهو غالطين معناها وهو ان فيت جوستومون انا جي بيردو لو بوفوار وخفت. هو بالحق راه الانسان خاف دونك السبكونسيون هو اللي ولا يتصرف ما عادش لو كونسيون اللي انا واعيه ونعرف شنو ساي لو سبكونسيون شبيك تو بيردو لو بوفوار سي ان دانجي خطر اي دونك وليت نتصرف معناها قش عليه في قش علينا دون فوالا فما خطر معناها لازم نتصرف وكم سي سيتي ان جو دو بوفوار اكثر من البوفوار كوم سي سيتي ان دونجي بالحق. راك رد بالك عندك حاجه قاعده تصير لك سي لو سوبكونسيون اللي يعطينا لي ميساج هذوك فوالا وهذا ايريتي انت ايريتي انفوي من لي جينيراسيون الاخرين تبارك الله عطاونا حاجات الا بلو كونكريتمون زاد البارتي هذيك اللي ايتي توشي عندنا الكل ان فيت لي بارتي الكل لي زون ايتي توشي عند الناس الكل معناها pour être honnête ou clair وكل اللي هو دونك لا بارتي هذيك اللي ايتي ميساج هي دونك فوالا كيما قلت لك هذوكم تاع prise de pouvoir وكل هذوكم ينجموا يجيو entre parents et enfants. فوالا انت ليكزامبل تيبيك في لازم لو بارون يبدا كونسيون معناها بالحق حتى كي يغلط يصلح كما انت قلت مش مشكل معناها كي نغلط سي با غراف الكولبابيليتي لا اوكي غلط نهار اللي تفيق على روحك ستوب وكا فما حتى شيء معناها يا غيان دي ريبارابل ترجع على روحك وتعاود تغلط ابخي تو سي ان ترافاي تري ديفيسيل من اصعب ما فما البارونتاليتي بوزيتيف انت روحك تتعذب اسهل حاجه انك تصيح وتعيط وتضرب وكهو ça marche pas en tout cas à long terme ça marche في الظاهر كما قلنا يعطيك لو نيميرو في الاخر tu vas rien avoir معناها في الاخر il y aura pas de عطيته كل شيء وطلع شيء معناها
ما با دو ليان، ما فما حتى شيء D'ailleurs, معناتها بعديك. juste une parenthèse, علاش هي اسمها parentalité positive عندها plusieurs اسامي. البارentalité positive c'est un peu une caricature على خاطر justement على la période du non هذه. يقول لك في عوض ما تقول non قول au moins حاول حتى كان خرجت النو وقلتها قول qu'est-ce qu'il peut faire au lieu de dire de dire ce qu'il ne peut pas faire. Donc positif. قول له كيما انت عطيت l'exemple انا que j'adore la plante في عوض ما تقول له لا ما تقاطعهاش تقول له لا بلانت اون لا كاريس نمسحوا عليها نكلموها نقولوا لها نسقيوها خاطر هو ما يعرفش يتعامل مع الحاجه هذيك دونك انت تقول له لا لا وبعد ايش نعمل انا تاع مع الحاجه هذيك pour la découvrir qu'est-ce que je fais de ce truc de cette découverte دونك هكا علاش هي اسمها بوزيتيف خاطر سي اون ريفورمولاسيون تاع جملتك انت باقي ماكش باش تخليه يمشي للخطر ماكش باش تخليه يعمل حاجه اللي انت باش تظهر لك دو لاكسيزم معناها ودليل وكل شيء مي tu vas reformuler d'une manière positive باش تنحي النيجاسيون جست هذا على خاطر انت قلت بارونتاليتي بوزيتيف دونك تاويك pour récapituler في العام الاولاني سي لا بيريود دو لوبوزيسيون لازم نشوفوها العاديه ونخليو له اون غراند فينيتر دو باش يظهر روحه وباش يفرض شخصيته باش يبدا عنده ثقه في روحه هذايا مش وكا تعملوا دونك هذيك هي هذايا مش تعملوا اون فادير ا بارتير دو 18 موا ما قلنا وقت اللي تبدا لوبوزيسيون هذايا الفاز 2 مي انتر 18 موا حتى ل 2 ans et demi هكاك فوالا ما انت لوبوزيسيون قد ما انت تشد فيها صح قد ما الجوغ راهو وعنا هذيك حكايه لو نو وعنا حكايه اون دون لو شوا ونطلب ناخذوا رايه ونخليوه يختار ثاني باش نعمل في لي كومبيتونس اللي هي الفاز تبدا من الفاز هذيك خاطر اللي النوم نتاعو من الاول الي بلوس دون لي زيدي وبعد وقت اللي باش يبدا يتحرك ويمشي وكل شيء نعرف سي ميم طون قلت لك لي تيوري ساعات يقول لك سا كومونس ا بارتير دو 9 موا علاش ما سي تري معناتها قراب لبعضهم ديجا يا ان غران شيفوشمون في الكونفيونس اون سي كومبيتونس هذه الثالثه معناها هذا لو بلوك الثالث بور ان enfant سي تري ديفيرون هكا علاش جو في لا ديفيرونس مي في العمر حتى هذه تمشي جوسكا تبدا 2 ans et demi 3 ans دونك فما ان شيفوشمون كبير في العمر بس هما كيف دونك فازي اون بارل دو لا دي كومبيتونس في الكومبيتونس هي لا كلي نتاعو انك يقول لك تو سول وقت اللي ان انفون هو ان فيت من الاول باش يبدا يقول لك يبدا يحكي على روحه دون لا تروازيام بيرسون اوكي وقت اللي باش يبدا يقول لك قبل قلت لك يبدا يحكي على روحه في لا تروازيام بيرسون وقت اللي يبدا في لي كومبيتونس يبدا يقول لك جو تو سول وحدي سيب انا هذا سيني اللي هو développement de la troisième phase de la confiance la confiance en ses propres compétences l'apprentissage يبدا l'apprentissage les bases de l'apprentissage فما شكون سالني قالت لي وقتاش نبداو à 3 ans est-ce que c'est normal ما يعرف les chiffres et les lettres راهو انا apprentissage يبدا نورمالمون على راحته 6 7 ans ويبدا مخر اكثر pour les garçons احنا توا تبدا ماذا بها تتعلم كل شيء à 3 ans. En fait, la différence, إذا كان un enfant à 3 ans, il exprime l'envie. خاطر l'apprentissage في العمر هذايا c'est une envie. معناها c'est du plaisir. Il apprend pour le plaisir d'apprendre. Il fait pour le plaisir de faire. إذا كان هو حب يتعلم اسامي الحيوانات الكل يتعلم اسامي الحيوانات الكل. اما هذايا باش تجي تقولوا اسمع à 3 ans لازم تتعلم لي chiffres les lettres laisse tomber. ماهوش عمره. وكيف في الكلام وفي المشي وفي الماكله وحده وفي توسكي برشا يسالوا معناتها على حاجات هذوما انا جاتني كيستيون تشبه بون هي قالت لي مون فيس الى 2 ans و ديك يجرب باش يعمل حاجه مثلا ما ينجمش يقولها ما نجمش وما عادش يحب يعاود معناها يجرب كهو فهمت معناها لو بروميير ايشيك يقولها لا ما نجمش ما عادش يحب يعاود يجرب حتى طرف معناتها est-ce que c'est un signe هذا de manque de confiance des compétences قداش عمره 2 ans هما هذوما علاش قلت لك لا كونفيونس فاريابل ينجم يكون عمل 2 3 اكسبيريونس الا يو فيهم ان ايشيك ويولي له هذاك ولا فماشي ريمارك ولا حاجه ولا ساعات هو سنسيبيليتي نتاعو تقول له انا جو فو بلو والا مثلا لا فاموز قلت لك باش تطيح شفت كي طلعت قلت لك باش تطيح بيان سور هو يلونجستر نعم قولها انا اللي قلت لك باش تطيح خايبه اي خايبه على خاطر ان فيت انت tu l'as confirmé l'échec نتاعو قلت انا كوم سي قلت انا جو سافي كو tu allais échouer
Oui, mais moi je le dis كيك تبدا حاجة اي مخطرة. لا اما ان فيت لو ريفلكس كيما انت قلت ساعات راهو نقولوهم. معناتها انت تقولي له، تقول له راك باش تطيح، هو يطلع ويطيح. اوكي ماما لا ريزون انا جو بو با، دونك هي اون بليس قالت لي راك باش تطيح، قلت لك راهو باش تطيح. فهمت؟ دونك انا فوا انه معناها كوز كونسيكونس باش تفهم باش تعمل لو ليان انتر. ساعات نقولها شفت ماما ما تعرف راه en plus بنتي كانت ما حالا. فمي كوز الكونسيكونس بدات شويه 2 ans راه كوز كونسيكونس ما فماش لو ليان. Oui, bon, il faut préciser العمر À deux كبرت ans, bien à deux sûr. ans, ma Ça femme oui. cause-conséquence. Femme a une expérience ou femme a la mémoire affective. ما تعرف femme a une تسمى l'amnésie infantile et en fait مش يفقد الذاكرة. En fait هي الذاكرة متاع les actions تجي entre 2 et 3 ans. À 2 ans, il a encore une mémoire affective. Mémoire affective تمشي باللي neurones miroir كيف نعمل action واحدة مش conséquence ou cause بالraisonnement. نعمل action نشوف الريزولtat. C'est ça. Donc إذا كان أنت en plus تقولوا je savais, c'est que je te fais confiance. معناها أنا ما نجمش. Généralement الصغار اللي من الأول تخليهم voilà encourager. Est-ce que le fait d'encourager les enfants toujours bravo وكل ça les aide. هات باش نرجع لك على l'encouragement. وقت اللي وقت اللي تشوف معناتها انت تشوفه باش يعمل حاجه والا من الأول باش تلقاها مخطره وحل يعمل فيها tu vas l'accompagner وبعديك باش تحاول تنحيها الحكايه هذيك. tu réaménages l'espace باش ما عادش يعملها. اذا Il est important راه دو بريسيزي لاج. احنا تو كيف نبداو نعطيو في لي زيكزامبل اي دونك باش ما نغلطوا. خاطر فرق كبير بين عام وعامين وثلاث سنين معناها لا علاقة. احنا توا نقولوا autour de 2 ans et demi 3 ans معناها. وقت اللي هو باش يبدا المرات الاولانيين اللي باش يبدا يعمل فيهم حاجه باش الكونفيونس هذيك n'est pas détruite. تعرف فما des études j'y crois un peu. انا عندي une seule expérience mais انا personnellement j'y crois خاطر انا ريتها ما ريتش صغار اخرين donc je peux pas généraliser. Je partage un peu ça d'une manière personnelle. الصغير الاكثريه وقت اللي من الاول يبدا يعمل حاجه وهو كونفيون فما ان اسباس اميناجي ما il va jusqu'au bout كما يعرف روحه il est capable. قداش من مره ان enfant ne surprend انت تقول له لا لا ما تشربش في الكاس، تتلفت تلقاه مشى جاب الكاس من الكوجينه وشرب فيه وما طيحوش وما كسروش وجاي حطه في عوض ما تشجع وانت تزيد تخاف ساعات تزيد ما تعرفش روحك باش تعمل باش تقول له صحيت باش تقول له هاك تعرف هاك. فهمت؟ دونك راهو هو ان فيت شنو؟ هو ان فيت انك تقول له صحيت برافو. انا مثال توا شنو الحاجات اللي ولات تعملهم؟ تجيب كرسي تطلع عليه وتطلع تحب تحط زوز كراسي فوق بعضهم باش تخلط الحاجه عالي. معناه تمشي نبدا تتبع فيها تجيب الكرسي الاول بعديك تجيب الكرسي الثاني تحب تحطه نبدا نقول فاش تعمل ولا كرسي فوق طاوله وتحب تطلع عرفت باش هو سي دو معناها بنتي ذكيه او تعرف تستعمل بدنها وحطت اكيليبر وعملت هذاك الكل كما قلت انت. انا لا جربها معناها هذه ما نعملهاش الغلطه. اما ما يلزمش تجي تهدمك ليفور انورم سيريبرال وفيزيك اللي عملته معناها. لا دونك قولها برافو هاك خرجت الفكره. اما اجا نحطه مثلا من هنا ولا اجا نهزك هنا حالات كما بالضبط. tu proposes une alternative. Tu félicites donc tu l'encourages تحط en valeur ce qu'il a fait mais تقول en fait فما انت ديما باش تكون عندك dans le cadre les limites حكيت عليه زاد انا درة ديما تكون عندك des mots clés مع ولدك. c'est interdit تستعملها مره في الفيلم مي تقول له راهو c'est interdit راهو je vais pas changer d'avis راني j'ai peur pour toi j'ai peur pour toi. هذا ما نلعبوش في ساعات نهار زاد خاطر وقتها يولي ما عادش عنده حتى قيمه. وقت اللي تكون ليميتي هكا علاش اون اميناج ليسباس باش نقصوا من اللي باش نقصوا من لي زانتردي كله تابع بعضه. وقت دونك اول ايتاب في حكايه كيما هكا tu félicites مش هكاك برافو دون لو جينيرال معناها دونك جيتك لا ما جاتنيش جيتك انت دونك عاود جاني القلب باغ دونك انت سكر سجلوا وانا تنعاود ننفيتيك باش ما يتفسخش لي عندك ويقعد عندي انا لا باش نسجلوا. لا تو هو اللي تبروبوز سكر كاو دونك اون بارلي دو الصغار كلي ما يلزمكش تقولوا ليه وتتفجعوا وكذا يفو حتى كان تشوفوا لو بوزيتيف بالحاجه اللي هو عملها حتى كان مخطره حتى كان شد بزعلك طنجره عمل حاجه مش نورمال معناتها ديما تحط روحك في مخ ان انفون دو 2 ans. زعما هو علاش عمل هكاك ان انفون دو 2 ans ولا ان انفون دو 1 an et demi علاش كسر هذيك الحكايه علاش قطع علاش كتب على الحيط علاش. دونك عندنا احنا كلي ريفليكس الفجعه وكل شيء دونك جو فيان دو لو دير اللي هو يفالي بلوكي
ومره اثنين ثلاثه سالي ما عادش باش ياخذ الانيسياتيف وحده، شو اللي كل شيء تقول له انتردي، وبالك هيك انتردي، وبالك هيك باش تعيط عليا، وبالك هيك باش تعاقبني، سورتو هذوك لي بونيسيون هذوك alors là n'en parlons pas. دونك باش يكون الكوريوزيتي اللي انت تحكي عليها، اللي هو صغير يتعلم باغ امور اي باغ كوريوزيتي ناتوريل من عند ربي هكاك، كل مرة يكتشف حاجة يتعلم منها. حاجات يطلعوا باهيين صحاح احنا نقولوا له برافو مش نورمال، حاجات اخرين ناكل عليهم طريحة، الاخ هو بالنسبة ليه نفس الحكاية معناها عملها يجرب معناها. دونك ديما حطوا في بالنا اللي الصغار راهو عمره عامين، ما يفرقش بين الصحيح والغلط، تو سكي في سي ديكوفرير وكا. ودور الام والبو دونك باش نقصوا كيما قلت انت من نو نو نو، من لو في دو لي بلوكي هكا ما عادش يجرب وكل. ديجا انت تو انتيسيب، تسبقوا، تعرف اللي عندك بركونه ما يتحلش باب البركون، تعرف اللي عندك دي بريز مسكرين لي بريز، تعرف تويبلك نحي تويبل ما حاجتناش احنا، نحي لي بيبلو، نحي كل شيء معناتها خير من اللي تبدا في جرته ما تمسش ما تركح ما تعملش ما ندرى شنو، فهمت. مالوغوزمون توا انا ساعات نشوف عباد دي معناها فرحانين اللي ولدهم ما يمس حتى شيء ولا ما يبربش حتى شيء ولا، وهذه مش حاجه باهيه معناها، خاطر هو فورماتي انه كل شيء بوتونسيالمون انتردي. فهمت. وناكل عليه طريحة من بعد. ينجم يكون انتردي، دونك هاني قاعد في تركينتي رايض لا نمس حد ولا يمسني حد، تخطاني من المشاكل. تخيل انت من اللي عمره عامين وهو ما يجربش باش يخطوه من المشاكل، شنو باش يولي كي عمره 30 مش باش يجرب حتى شيء زاد كيف كيف. شو لي انا جلت اخطاني من المشاكل، عندي بوست، عندي شهريه، عندي مراه، عرفت نتاع ما يجربش، ne prend pas de risque et donc il n'a pas confiance en lui. هكا ولا فوالا. Ça peut être. هو تاع فما يقول لك فما دو بروفيل سي اون بو ديفينير عبد عنده كونفيونس ان لي ولا يقول لك فما اللي كيما هكا تحكي انت ما يمشيش ما يعملش سورتو عند لي زونفون. اسمعي سالي ميرسي. دونك سورتو عند لي زونفون كلي ما نعملش ما نمسش وكل شيء، فما لوتر بروفيل دور اللي هو في الاتاك يلدي بوك يلقى الفرصه يهد الدنيا ويهبط ويعمل بوغ اتيري لاتونسيون، خاطر هو il manque d'estime معناها ولا il manque de l'attention هذيك à savoir انه البلوك qui est touché peut-être la sécurité intérieure, peut-être la confiance en sa personne propre généralement. Ah, donc j'attire l'attention. Qui fait j'attire l'attention? Après, je peux pas au moment où je te حتى بتريحة. Oh, il a besoin de reconnaissance حتى بالnégatif. Ok, هبطهم les bibliomots هكاك تلفتوا لي. Donc on peut trouver les deux profils de manque de confiance. En fait, la charge on les ماهوش باهي معناها ليكسي منا وليكسي منا مش ولا واحنا pour accompagner l'apprentissage la phase 3 l'avant-dernière dans la confiance on a dit aux alentours de 2 ans et demi 3 ans هكاك في العمر هذاك. ماذا بيك احنا on a pas اللي كنا نحكيو فيها على توا خلطوا اللي هو قلنا tu aménages l'espace وفي عود ما تقول ما تعملش اعطيه une alternative وحط en valeur ce qu'il a fait l'expérience tu décris la description باهي تقولوا اوكي بزع على الماء وتبزع على الماء c'est froid c'est chaud تعمل description تاع situation خاطر انت هكاك هو en fait هو expérience هو expérience فما حاجات قاعدين تبرنشيو في مخه انت تو تخطا الكيس طاح وتكسر اوكي باش تبعدوا على القزاز هذاك سي لو بروميير ريفلكس باش تقول هذاك سي دونجورو هيك علاش بعدتك جي بور بور توا باهي اما شنو الماء بارد سخون زلقت من يدك شديتها كل هذاك بالعكس انت تو هي في وسط هو في طنبك الاكسبيريونس ما تجيش انت تقصها بالعكس tu favorises les connexions هذوك la description de ce qui se passe باهي انا مره عطيت اكزامبل وقت يزيد خذا لي لو بو دو كريم وبدا يبلبط فيه الكل وانا جيت نلقى الكريم نتاعي وافيه ونلقى الكريم الكل على الكنابي وكل ما انا وقتها تنفست خاطر من الاول جيت j'allais tomber dans le même piège معناها ليه وعليش وعملت كريم مي بعديك en fait avec du recul اكتشفت اللي هو c'était اول مره يلوفر واحد دونك جو لي فيليسيتي قلت له اوروزمون برافو اللي تعلمت تحلها ça fait des jours que tu essayes باش تعمل لا روت تاع الموفمون هذاك الموتريسيتي فين بعديك ديجا شنو ديكريغ معناها لا سين اللي هو الحاجه اللي عمل حاجه بعد وليت نقول له سي كوا لا سونساسيون ديما تحطني تشوفني نحط كريم في وجهي اسكو سي فروا اسكو سي دو خاطر سي ترو تار الملح باش نغسلها والزربيه باش نغسلها هكا هو
ليه حاجه ما بيان سور يعرفهاش دونك باش يجي بيان سور نهار باش الكريم بيان سور ومن بعد البو دو كريم هذاك نتاعي دخل مع الحاجات اللي ما يعرفش يظهروا يعني. ما عادش خليه فوالا. دونك جوست بور كلوتوري البارتي هذيا احنا الحاجه الثانيه اللي ان با فير ان فيت احنا اون توندونس اون تري جونتي اجا ولدي نعمل لك ما تعبش روحك نعمل لك انا خلي عليك انا نقفل لك صباطك انا نلبسك كبوتك انا نشد لك الكاس وكل تشوف. ان فيت وبعد اون دوموند انا جونتي وحبيت نعمل كل شيء ومن حبيت نربح شويه وقت اي بوركوا il fait des crises اللي انت حكيت عليه قبيله اي با il fait des crises parce que c'est pas ça son besoin اي خاطر هو وقت اللي باش يعمل يجيب كيس انا يزيد انت مره اخرى قلت استغلال هو راهو كي باش يمشي يطيش حاجه في الكوبيله ولا باش يعمل هذيك باش يعبي الماكينه هو راهو يبدا اوزونج وانا نقول يا ربي انا نستغل فيه اسمع يزيد نهار كامل نبعث فيه للكوبيله هو بالنسبه لي كيف يلقى حاجه في القاعه كوبيل ما لا غالب بالعكس احنا توا وليت عندها دي تاش ليها هي باغ اكزومبل تسقي لي بلانت عندك كان ليليا تسقي بلانت فانا نبدا نكنس تمشي تجري تجيب لي الباله ورد بالك كان انا نستعملها وحدي الباله مثلا يلزم هي تحط لي وتبدا تفر تسمع وترمي عليا ما نحكي لكش حسيلو وانا اخليها نقولها بغافو كملنا وبعد هي تدور وانا نعاود نعمل بالقدا معناتها فهمت حتى ما نقولش قدامها مثلا مازال ولا جو في كوم سي تري بيان عملت بالكدا بالكدا اليوم انا هكا نمسح في الغبره قالت لي انا نحب نمسح قلت لها تفضل امسح الغبره معناها فما دي تاش اللي وليت هي تعمل مثلا تحط صحنها وتحط الفرشيط نتاعها دونك لا ريسبونسابيليزي هكا وتقولها برافو قبيله جات اون كيستيون احنا تعدينا عليها في الاخر قالت اسكو معناها اللي ديما تبدا تقول برافو برافو صحيت صحيت اسكو معناها كون سي اكسيسيف باهي ولا ماهوش باهي معناها نمشيش اون طومب خاطر on tombe dans l'excès معناتها فهمت دو كونفيونس وفما راه خاطر فما الاكسي دو كونفيونس وفما المونك دو كونفيونس لازمنا احنا لازمنا في الوسط معناها مش تهربوا من المونك وتوليوا كل شيء بارفي وتردوه معناها لونفون روا وكي يخرج من عند ام وابوه اللي هما بالنسبه ليهم كل شيء مريقل ويعرف يعمل كل شيء وديما صحيح كي يمشي للروضه سا سوغا ان شوك بور لوي خاطر العباد ماهمش كيما ام وابوه ماهمش كل شيء باش يقولوا له يبدا يصفقوا الناس الكل دونك هذاك اللي ماهوش به معناتها Ouais. ومش كان كيمشيو للروضه en fait هو يقول لك la confiance en les compétences نتاع la personne elle n'est pas ساعات مخطره اذا كان اللي s'installe très rapidement خاطر كيف نهار اخر حتى باش تمشي تخدم toi tu as très voilà trop confiance en tes compétences et tu ne vas pas chercher l'information خاطر هو la confiance في les compétences يلزمك تتعلم un enfant que فما un échec tu l'accompagnes باش هو يتعلم فما un échec donc j'ai besoin d'une information وكل حكينا عليها كل احساس اللي يجينا احنا نتاع قلبي يدق ومانيش عارف روحي يقول لك ما عنديش ثقه في روحي en fait non مش ما عندك ثقه في روحك هو c'est un signe من بدنك اللي راهو il me manque une information pour réussir دونك الخوف والانكيتود والستريس راهو سي جوست ان سينيال باش يقول لك راك فما ان ليمون ناقصك برا امشي لوج عليه باش تجب تو افونس دونك parmi les impacts على الادولت هو الحكايه كيما انت تحكي هكا دونك لو كومبليمون راهو complémenter c'est pas vrai, forcément une bonne chose encourager tu encourages qui تبدا en fait imaginez là quand tu l'encourages تبدا فرد صف انت فرد نيفو هكا tu l'entoures tu l'accompagnes معناها معاه مش من الفوق تعطي فيه في لي كومبليمون تسنى فيه باش يعمل حاجه باهيه خاطر حتى كي يعمل حاجه خايبه باش تقول له راني نحبك كي راح لك عنده سنين في الماء هو ربي يعلم بحاله معناها تقول له راني نحبك viens on va préparer le dîner on va mettre la table وقت اللي هو il va se sentir accueilli باش يحكي لك وباش يقول هو qu'est-ce que ça lui a fait وقت اللي يعرف qu'est-ce que ça lui a fait وحده وحده يلقى سوليوشن دونك اذا كان انت ملول باش تهبط عليه بعكس الكومبليمون ça sert à rien donc le compliment زوز راه فما les deux négatifs ou positifs l'encouragement ce qui est important انا باش ما نطيحوش في l'exagération اللي كنا نحكيو عليه قبيله انك tu décris la scène وقت اللي انت tu vas t'efforcer à la décrire وقتها انت بدك تعرف روحك tu exagères ولا توا انا خاطر قريتها ديرنيغمون في عند ايزابيل في اليازا قالت راهو زيد باش تبدا تقول برافو برافو صحيت سي بيان في سي بيان قالت لي هكاكا سا بو ميم اتر دونجورو اذا كان انت مثلا هو يجيب لك حاجه عملها وانت تبدا تقول له صحيتك هكا باهي سي بيان ديجا tu vas lui mettre ان ستريس خاطر باش يقول مالا اذا كان ما عملتش هكا معناها مش باهي
دونك انت اه وليت تعطي فيه كما نقولوا احنا في ليميت ستاندار يلزموا ديما اه يخلط له فما باهي وفما مش باهي تو سافا اليوم اكسبتابل غدوه لا دونك مش باهي دون لابسولو كما انت قلت من بعيد كيكا اه صحيت صحيت اه لكن exactement. ديما نلوج على كلمه صحيت وفينالمون معناها il ne sera jamais satisfait يلوج على الابروباسيون نتاعك يلوج عليك انت باش تفرح بيه وباش تقول له برافو يلوج كان عليك البرافو باغ كونطخ تو ديكري كيما قلت انت تراه نشوف شنو عملت حطيت هذه بحذا هذه وهذه على اليمين انا تو مثلا اون بلان دو خاطر لي وليت بوكو بلوز اوتونوم كو صغار اصغر معناها برشا حاجات تعملها وحدها صحيت نقولها على اليمين وعلى اليسار خاطر هي تفهم ولا فوقها وهذه مزيان وهذه علاش حطيتها الفوق tu prends le temps وتهبط وتغزر له في عينك في عينه ووقتها tu le complimentes على l'action اولا هو يحس روحك اللي انت شفته وثانيا يحس اللي الحاجه يعملها بالحق فالوريزي وكل وثالثا حسب ما قالت زاد ايزابيل فيوزا il enregistre l'action كي انت تعاودها له السيركوي بتاع l'enregistrement هذاك il va se déclencher ويسجلها وينجم يعاودها تقول له انت برافو من بعيد لبعيد ولا صحيت ولا كها ماهوش باش يسجلها خاطر عملها مره برك ينجم ما Ouais, ينجمش يعاودها على دوزيام فوا c'est vrai. فوالا دونك مش Euh, برافو برافو هاو سي لا فاسون معناها مش ليكزاجيراسيون خاطر قالت اسكو معناها تكثر من الفيليسيتاسيون voilà. Il faut être, tu décris ce qui s'est passé, معناها. Ben, juste قبل ما قبل ما نتعدى لآخر phase de confiance فما دو questions اسمهان قالت كيفاش تتعلم تتحكم في أعصابك خاطر أنا قبيلة قلت جي ريسبيري أول حاجة أنا عملت دو ديفلوبمون بيرسونيل بديت اول ما بديت مع اسمهان دايوغ سي تري امبورطون هي اللي ما كوتشي من الاول بالكل هي كوتش ان ديفلوبمون بيرسونيل اسمهان دونك parmi les outils انك tu respires والفلوتي الثاني فما برشا خدمه فات على روحك كل مره كما انت قلت من الاول ما نعاودش هكا العباد يتفرج تعاود تفرج في اللايف حكينا فيه شويه من الاول والوتي الثاني انك تكون عندك المعلومه de ce qui se passe à ce moment-là في مخ ولدك اللي هما الحاجات اللي انا نعطي فيهم au fur et à mesure في الكونت نتاعي ويتو دونك وقت اللي انت تعرف ce qui se passe علاش شو عمل لك هكا ايتو ستكالم خاطر انت تعرف علاش مش كيما خاطر سينو tu vas projeter باش يطلع بيه فاشيكم باش يطلع ما يعرفش دوكو كي تبدا تعرف المعلومه تاع ما ها ما نقدرش ما وما يقدرش يخش علينا نحكيو مع واحد عمره 15 سنه معناها الوغ هو اللي ما كتبش بالست سنين مخه كومبليتمون immature معناها مازال مخه ما تكونش وكل شيء ما تكونش حتى كي تكونوا لي ليزون ما فماش انا ديما نوري على مخي معناها ما خاطر كما قلت انت ما فماش تقرا وقد ما تفهم سو كي سباس فيزيكمون غيالمون قد ما عادش تتنرفز وحدك ما عادش تتنرفز وسي دو ليكزارسيس على روحك راهو سي امبورطون انك تتلهي بروحك باش تنجم تتلهي بصغارك هذا مش سي با لو سوجي حكينا فيه قبل ودوزيام كيستيون تاع اسمهان ليستيم دو سوا والكونفيونس ان سوا بديت اول ما بديت اللايف عطيتها الديفينيسيون الفرق بيناتهم وكيفاش اون ترانسمي لصغيرنا ليشيك يظل سيتي اون اوتر كيستيون وفما بارتي اخرى من الكيستيون d'accepter les échecs صغار نفس انا الكيستيون تاع قبيله اللي هي ان فيت لونفون اللي ما يحبش يعاود برشا مرات خاطر وقت اللي المره الاولى سي ان ايشيك il veut plus répéter برشا صغار هكاك راه ان فيت كيما قلنا هذوكم ان فيت كيما قلنا لا كونفيونس راهو سا سو بريز وتبدا تحاول تشيريبار خاطر من الاول ما إلا با فورسيمون بور دو ليشيك كان ما تجي اون اكسبيريونس معناها ولا شاف اون رياكسيون دونك اكثر حاجه كي ريبار افيك لو طون وكل راهم انكور اون فوا ليكزامبل انك تو دون ليكزامبل انك تغلط تقول غلطت طيحت الكاس كسرته ما كرهتش انا عملت انك انت وقت اللي تغلط في دارك تغلط مع راجلك تغلط مع والدك تشديته بالقوي طيحت حاجه tu profites هذيك c'est une opportunité باش تعدي لولدك comment il accepte l'échec حتى maman se trompe maman n'est pas parfaite et heureusement ماناش parfait علاش ماناش parfait باش pour transmettre à nos enfants l'échec راهو normal justement كان انا كل ما نغلط نطيح نندب فيهم وما نحبش نوري وكل با tu vas lui transmettre que l'échec مش باهي دونك la méthode la plus efficace les neurones miroirs تكسروش ريوسكم بالكلام وتقعدوا تقولوا له معناها الاكسبيرينس بيرسونيل نتاعي مع ليدي بيريود معليش برشا حسيتها معناها حتى هي ما عادش تحب تعاود ان فيت كيف يكبروا راهو يوليو
مش ليشيك نتاعو هو عنده الثقه في روحه، ما يوليو يخافوا من لو ريغار دي زوتر، خاطر à partir de 3 ans 3 ans et demi هكاك 3 ans يولي قبل ما كانش يفيق بالريغار دي زوتر، ما يهموش، ما توا بعد 3 سنين هكاك يكبر يولي بوكو بلوز انتيليجون، يولي يفيق كيف انت غزرت له كل فجعه كل غزره كل يولي حتى انت ما تغزرلوش يقول كيس كون فا بونسي دو موا. دونك هذه حاجه جديده يولي يتعلمها، يولي يقول اي فك عليا معناها انا ما نجمش باش نعمل بالغلط. وليليا قداش من مره زاد تعملهم هذوما ما تحبش تجرب. دونك عملنا لي زيكزارسيس اللي انت تحكي فيه تو. انا نغلط روحي بالعاني، نبداو نلعبوا نفس اللعبه ونعمل روحي انا ما نجمش، ونقول لها يا ليليا ما نجمتش انا صعيب عليا راه عاوني وندرى شنو. دونك انا في انا راهو برشا قعدت برشا نعمل معاها، مش من المره الاولى، خدمنا خدمه باهيه. وحاجه الثانيه سكيا بوكو مارشيز معاها هي اشاك فوا التوا دايوغ نقولها ليليا كي ما نجموش اش نعملوا، تقول لي وحده تقول لي نعاودوا برشا مرات حتى لين نوليو نجموا. حفظتها لها نعاود هذايا راهو بريسك عندي شهر معناها وانا قاعده انا وياها، وتوا وليت وحده وحده نقول تقول لي مثلا طحت وتبدا باش تغشش ولا ما حبش تركب لي، نقول لها كي ما تحبش اش نعملوا، تقول لي نعاودوا برشا مرات حتى لين نجموا. دونك بروغراماسيون شويه بشويه، اولا تنحيوا الميت انه العباد كما قلت انت لي بارون يغلطوا، عادي الناس الكل تغلط. وثانيا ولا نعلموهم من المره الاولى راهو عادي انك تجرب 5 مرات باش تنجم، يعني عادي عادي جدا. دونك فوالا انا هذوما سي اي وشنو كنت نقول لك، جاتني فكره وانت تحكي وش بونس كو جلي بيردو، كان رجعت لي فوالا انت قلت نعمل بالعاني. سي اون بون بيست انك تو كري باش تعب pour alimenter ولا accompagner la confiance quelles que soient les étapes، انك tu crées les occasions les opportunités باش انك il réussit باش هكاك tu balances مثلا la personne اللي elle a eu 3 échecs يا اخي ما عادش حابه تتعاود خاطر 3 échecs plus une remarque plus une confirmation يولي يتسمى بتاتخ يدخل في l'échec perpétuel معناها يمشي في باله اللي هو سي permanent. دونك تولي تقول تولي tu crées des opportunités. وبرشا احنا برشا كي نلعبوا مع صغارنا كي يكبروا شويه تقولوا يبدا يقول لك لا ما نخليهش ديما يربح، انا نربح كي نربح en fait ماذا بيك تخلي اوكي فما مرات باش تربح انت زاده باش توريك باش تخلي لو جو تاع لو جو بينك وبينه باش تلعب معاه، سينو يبير لا موتيفاسيون يقول لك انا ديما باش نربح. مي انك تخليه برشا مرات يربح راهو كان في الدار ما تخليش يربح ويلاليمونت هاك الكونفيونس هذيك اللي هي تتبدل دون لو طون. من كي يخرج شي كور البارح صاحبي بابا فيغ سا دونك اكسبتي زاد ليشيك انه هو راهو ليشيك مع بشويه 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 اللي ديسوسي من روحه معناها سانو ريبريزونت با مانيش سي تري امبورطون اللي تقول فيه انت مش انا جاي انا ضعيف ولا انا خايب ولا انا جو سوي ان ايشيك. دونك هذيك سي با سافا كيما مثلا دادو عاودت كتبت قالت تحب ديما تجي الاولى بنتها وتربح سينو تعمل كيس. دونك برشا هكاك راه في العمر عمرها قد لي بنتها. دونك حتى لي هكاك تقول لي انا نحب نربح ونحيتها لها مي كيف كيف ديما نقولها كيف كيف ماما الاولى ولا الثانيه كيف كيف ولا مثال ولا تجي الثانيه نفرح نعمل لها فهمت حتى كان هي ما ربحتش الاولى. وحاجات هذوما راهو في الروضه زاده لاحظت انا في الروضات يعملوا لهم الكومبيتيسيون ذي على بكري برشا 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 بكري، راه تلقى عمرهم عامين وهما هاي انت ما عملتش بالكدا يبداو الكلاسيفيكاسيون ويبداو راهو شيء كبير راه. الوغ كو بعد في ال6 سنين و7 سنين نبداو نكلاسيو الاول والثاني والثالث، اما هما مساكن سون كونفرونتي تري جون ويعملوا ويخزنوا هاك لي زيشيك هادو. الله اعلم علاش حس مع الميتريس، الله اعلم علاش حس قدام سبحان مش باش يجي يعاود لك باسكو ما ينجمش. دونك باش يخزنهم ويبا سو غفولي بيتيتر مع امه اللي انا الاول عرفتي عامله لها اون كريز فوالا اللي ما نجمش يعملوا مع الميتريس يفكوا مع امه باغ اكزومبل. دونك سي با فاسيل راه صعيب على الاخر. دونك اكومبانيومون تري دوسمون وعادي عادي خليها تربح سي الا بوزوان دو سا خليها تربح 20 مره. وقت اللي يكبروا شويه سي امبورطون انك تخليه يريفليشي ا سون اوبجيكتيف، يقول له انت شنو اوبجيكتيفك بارابور على الكومبيتيسيون هذه، انت شنو البوت نتاعك، معناها تخليه يرجع لا رياليتي نتاع ليكزامان اللي عادي فيه ولا نتاع اللعبه.
باش مش يبدا هكاك مركز لازم يربح لازم يجي الاول خاطر سي لو كلاسمون. قول له انت معناها تو لو رابيل ديما شنو اوبجيكتيف. كذا اكزرسيس حتى للي بارون وقت باش تقول ليه لولدك ولا باش تقول له حاجه، سي كوا طون اوبجيكتيف؟ انه يتعلم وقتها ولا انه يتعلم بعد؟ دونك ديما هذه la question sur l'objectif et ton projet انت ça revient c'est très intéressant. انا عندي معناتها من غير ما تقول راهو بالعكس 3 ans هما يبداو ils vont commencer à construire l'image نتاع رواحهم à part الكونفيونس وكل شيء l'image اولا انا شكون. دونك باش يبدا بشوي بشوي يبني ليماج نتاعو شخصيته هو. اي انا شكون اترافيغ لي كومبيتونس اترافيغ لي كومبيتونس justement اترافيغ لو ريغار دي اوتر الاخطر والاخطرين اترافيغ لو ريغار دي اوتر امو بوه جدته معلمته صحاب اللي باش يقولوه له هو باش يبدا حاجات يعجبوها اي بعد كيف سو كونستروير اون ايماج وكمل بها حتى كشي لاج ادولت معناتها. دونك سي تري ديفيسيل معناها باش تقول بالنسبه لهم الاولى حاجه مش نورمال. دونك هو يحب يجي الاول دونك يسفو باناليزي زادا تعلموا مش مشكل ما يسالش هاكا انا الثانيه الزوز كيف كيف ديك الكلام هذاك الكل ساعات يخطف وساعات لا. واللي تحكي فيه انت علاش سي ديفيرون بين انتر 3 و 5 6 ans وبعد 6 ans؟ على خاطر الامباكت ماهوش كيف على خاطر هو من الاول في ال 3 ans هذاك يسمى ان ديفلوبمون ايغوسنتريك. معناها هو مازال ما دخلش غيالمون مخه il n'est pas prêt pour la relation. راهو المخ à la base الكونستركسيون نتاعو elle est fait pour les relations. معناها il ne peut pas vivre sans relation. mais معناها كيما نقولوا الباز نتاعو التركيبه نتاعو معموله باش انه يعمل دي ريلاسيون مي il faut passer par des étapes قبلها ما يتعدى للاج relationnel اللي هي la quatrième étape de confiance d'ailleurs اللي هي la confiance relationnelle. تبدا vers 5 6 ans قبلها راهو سي ان ديفلوبمون ايغوسنتريك يتسمى بيغمون ايغوسنتريك. دونك وقت اللي انا نتحط في دي سيتوياسيون هكايا شبيني كومون معناها الاول ولا الثاني سي تري ديفيسيل بوغ خاطر مخه مازال il n'est pas prêt لو ريغارد دو لوتر elle s'impose عليه مالوغ هو مخه مازال ماهوش معناها بخي لي كونيكسيون معناتها الباز موجوده مي لي كونيكسيون مازالهم مش موجودين. وهذه مالوغوزمون لا كاتريام ايتاب نتاع الكونفيونس اللي هي la confiance relationnelle, qu'est-ce que les autres pensent de moi, est-ce qu'ils m'apprécient, comment je fais pour être apprécié, est-ce que j'ai l'eau justement, est-ce que c'est ça mon projet. معناها déjà تبدا تحط لهم في des fausses idées قبل ما يكونوا prêts. هذا الكل malheureusement les parents هنا تبدا تفلت من عندهم شويه لو شون داكسيون خاطر باش يتعلموه في المكتب في الروضه سي تري تو كيما انت قلت ça devrait pas être. وفي المكتب مانيش ندخل في سيستم éducatif الكل شبيه خطك هكايا عمرك ما باش تتعلم تكتب وهذاك الكل راهو malheureusement on n'a pas la main dessus. انا وياك مي معناها واضح انه هو السبان والتقزيم والنقد البرشا وليزاتونت الكبار اللي انت ولدك تحبوا ديما يجي الاول ولا باهي في كل شيء ولا ما يلزموش يضعف ولا يلزموش يغلط. معناها يلزمنا سي بون اون سو كالم معناها ونقص من ليزاتونت. وعندنا فازة زاده انهم لي بارون جينيرالمون ملي تلقاه الام حبله عندهم ان انفون في مخهم سايي عندهم اون ايماج دو لانفون فيتور انفون وساعات يجيهم كومبليتمون ديفيرون ان انفون كومبليتمون ديفيرون ويبداو بصيف يحبوا يرصوه لك الايماج اللي عاملينها هما. Et quand ils ne correspondent pas يوليو يتنرفزوا. Donc فما deux types de réactions. فما des enfants اللي طبيعتهم تولدوا avec un caractère قوي باش يدافعوا على رواحهم وعلى شخصيتهم الحقيقيه معناها لي زونفي نتاعهم وكل برشا و il va y avoir beaucoup de confrontation مع لي بارون. وفما اللي بشويه بشويه ils vont réussir انهم يكسروا له الكونفيونس في روحه و il va se conformer voilà باش يدخل في المول اللي هما حاطينه ان enfant موديل يقرا تال يمشي تال يسمع تال يسكن في تال يعرس ويجيب الصغار عرفت باغ اكزومبل. دونك هذاك سي سيني حتى دو مونك دو كونفيونس في البارون في حد ذاته خاطر يحب حاجه يحب اون ايماج كيل كوني il a peur de l'inconnu il a peur de ما عندوش ثقه في لي كومبيتونس نتاعو دونك il préfère une image toute faite يعرفها دونك سي ان سيركل فيسيو فينالمون. بوغ كو السوسيتي يقولوا مش نورمال صغارها يعطيهم الصحه وهذايا دونك ماشي من جينيراسيون ويلي طون ان احنا نكسروا الحكايات هذوما معناتها سي بون كل واحد يكون كيف ما يحب
كما قلنا من الاول في اللايف الاولاني اون اوبسيرف، تشوف ولدك فين الانتيليجنس نتاعو، كيل تيب دانتيليجنس، فاش حاجه مرتاحه، كيفاش يجير لانكونو، درا شنو، بشويه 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 باش تو لاكومباني كيف من هو بالحق، مش كيما انت تحبه هو يكون ولا العباد يحبوهم هما يكونوا معناتها. سي تري تري امبورطون راه فايده، مش انا ولدك بارفي وكل با دو تو. Donc voilà, les clés بتاع البارتي هذه الرابعة بتاع le quatrième stade de développement de la confiance اللي يجي بعد l'égocentrique معناها à partir de 5-6 ans هو انك الأكثرية dans la réparation بتاع شنو قاعد يصير في المكتب وكل، انك tu accompagnes، انك تذكر ولدك في اوبجيكتيف تعملوا ديما فما ان بروجي، ديما فما ان اوبجيكتيف، تحكيو في انا شنو نحب، انت علاش تقلق، انت شنو كاسكو سا تافي، معناها ديما السؤالات نتاع نتعرف على روحي باش نعرف روحي شنو نحب وشنو هي الديسيزيون. دونك هذا سي لو ترافاي سي لا كومونيكاسيون. ديجا يظل عندي شهر وانا نقول في الانستغرام راني نحضر ابليكاسيون على الكومونيكاسيون، التو لقيت وقت باش نحضرها باش نحضرها اللي هي شنو اللي مثلا لا كلي ولدك يروح باش يحكي لك حكايه، فما حاجات تخليه يزيد يحكي لك، وقتها انت حليت الباب باش تنجم تو ريبار وباش تنجم تموتيف هاك الكونفيونس هذيك. وفما حاجات ايجابيات برشا نقولوهم احنا ذوما، هذه الابليكاسيون اللي حضرت فيها اللي هي تسكر عليه ويولي ما عادش ينجم ما عادش يقول لك اي دوكو تو غاتي سيت اوبورتونيتي باش تو نوري لا كونفيونس. اسمهان اش قلت لي قريبا نكملوا هنا شو ينجم يعمل ولي سن باش يحضر ولده للفاكتور تنجم نجم تنجم تهد اللي عملناه معاه. en fait هي اذا كان les trois premiers blocs qui sont solides وديما نقعدوا في الريباراسيون وكل، دونك ما فماش تهد اللي عملناه الكل خاطر c'est un peu indépendant معناتها كل واحده ولي زاكسيون اللي باش تنوري بها une confiance. mais le fait انك ديما كيما توا كنت نقول انك تخليه هو يتعرف على روحه، هو qu'est-ce que ça lui fait et c'est quoi son objectif وهو شنو يحب، معناها ديما يركز مع لي سونساسيون تاعو مع سون اوبجيكتيف قبل ما يركز مع ليماج رونفويي بار لي زوتر، معناها ديما يركز مع روحه باش ينجم يسوفر سور لي زوتر، ديما انا مريقل مع روحي بور كو جو بيس موفرير. هذايا انت تنجم حتى وقت اللي تعمل طون ديفلوبمون بيرسونيل تعملو انت مع ولدك ومع روحك او ميم طون، معناها تتعلم بالحق هو علاش هو سي لا كاتريام ايتاب، معناها سي ان بو ناتوريل على خاطر فما باز نتعرف على روحي، جي ما بلاس جي لو دروا ما بلاس وكل، اذا كان هذا كل مريقل جو في موفرير فاسيلمون. دونك بور سوفرير ونكونوا ارمي باش يكون ان انفون ارمي لي فاكتور اكسترن ولا لي كومونتير اكسترن. فما حاجات الداخلانيين هما اللي لازمهم يكونوا سوليد. مثلا فما شكون تقول لي انا كي نمشي بحذا انا ما نعيطش على ولدي، ما كي نمشي لجدو بحذا جدو يعيط عليه اسكو شنو نعمل؟ ان فيت هنا ما تنجمش تمشي تبدل الجد وترد ما يعيطش، ما انت باش تحكي مع ولدك باش تقول له انت كاسكو سا تو في واسكو تو اكسبت ولا اسكو سا معناها شنو هي الحاجه كاسكو سا تو في ديجا بينك بروحك قبل ما تو شيرش انك تو شونج طون غران بير. وبعد à partir du moment où انا نعرف est-ce que ça me dérange ولا est-ce que ما يهمنيش انا réellement نعرف راجل كبير وإلا دي موتيفاسيون وراسو يوجع وذنيه ثقل داك عليه يعيط مثلا، il peut ne pas avoir besoin باش يبدل جدو على خاطر هو ديجا il a compris que c'est pas en relation avec lui، جدو يعيط خاطر وذنيه هكاك. mais إذا كان ça le dérange، إذا كان بينه وبين روحه ça me dérange ويخليني في درجتي مش مرتاح، qu'est-ce que je pourrais faire؟ نقول لجدي حتى ان enfant كي يمشي يقولها راهو انا ما نحبش تعيط عليا ça peut marcher beaucoup mieux. donc tu armes ton enfant، هو يعرف روحه باش يعرف لو بوزوان نتاعو بالضبط ووقتها يلقى الحل وحده. فوالا Oui, c'est très intéressant ce que tu viens de dire. طيب مثال بنتي انا تقول ما تعيطش ولا مش بك تصيح ولا لي زادولت فهمت، ولا ما تمسنيش ولا عندها دي رياكسيون قوية فهمت، كي تعمل لها حاجة هي ما تحبهاش عادي تقوم تصيح معناها. انا بارون فما دي بارون اللي يبداو اسكت واش بيك تقول هكا وهكا تقول لعمي وهكا يدرى شنو. et ça c'est pas bien en fait finalement انت حرمته من sa capacité ان يدافع على روحه. وين opportunité مثال اش يعملوا له الخايب مش مشكل هذيك الدنيا، خاطر تجيبش زاده تقول له انت الناس الكل تصرفوا مع ولدي كما انا فهمت، سورتو اذا كانت انت
تقدر تستعمل parentalité positive اللي مازالت une minorité ومش كل واحد باش تعمل له درس انت فورماسيون دونك مازالش العباد الكل اما هو ولدك اذا كان تشوفه يدافع على روحه دونك سي بون تتهنى يا بلو ريان افير بان على روحك نهار اخر معلم مش يخليه يتعدى عليه استاذ وفي الخدمه عرفه سي بيان بالعكس قول له هكاك باغ كونطخ اذا كان ضرب ولا سب ولا قال كلام خايب انت tu le réorientes ما تغشش عليه زاده تقول له انت شبيك خاطر هو قلقك خاطر انت ما حبيتش وهو قال لك اجا بالسيف يا اخي انت تغششت يا اخي انت ضربته وتو فوالا دونك ديجا انت فهمته وقبلت الرياكسيون تاعو اي تو ابروفي عطيته ما جيتش ضده ومن بعد تقول له اوكي انا المره الجايه اذا كان فما واحد عمل لك هكاكا وانت ما تحبش قول له انا ما نحبش والا اعمل هكا يدك علمه حكايه دونك بالعكس تحكي ما يسالش وتخلي اذا كان ما تحبش حتى حد ما يعمل لك حتى شيء فمثال ان اكزامبل المره اللي فاتت ماما اللي في التواليت وانا نطيب وماما مشيت لها باش تغسل لها وكل شيء قلت لها لا ماما راهو اللي هي مامي تموت عليها معناتها قلت لها ليه وقامت تصيح وقلت لها ما تمسنيش نحب ماما يا بنتي ماما يديها مسخه يا اخي ما قالت لي تحب نغسل لها بالسيف قلت لها لا انا نحي ونجي قلت لها سي اذا كان اليوم يا اخي ما قالت لي يا اخي انا شنو يا اخي يعني دلول كوا كوم كوا قلت لها لا ماما اذا كان اليوم انت غسلت لها بالسيف معناها اي انسان ينجم يغسلها بالسيف دونك ليه حتى حد ما يعمل لك حاجات راهو نغسل لك نلبس لك نبدل لك كوشك سورتو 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 نوصيكم العباد الكل على الحاجات هذوما تو سكي بارتي انتيم تو سكي جيست انتيم رد بالك افيك سون كونسنتمون قال لك انت ليه نحب بابا اوكي مش حتى احنا عندنا هذايا بوه تعب الايامات اللي تري فاتيغي خاطر يقول لك لي بابا يدوش لي لي بابا لا دوش وتفرح كيف ولدك يقول لي وتفرح كيف ولدك ما يحبش حاجة ما يعملهاش وتفرح كيف ولدك يسافيغم ويدافع على حق وكل شيء جست هما ما يعرفوش كيفاش دونك ساعات يعملوا بالغلط سي نورمال واحنا نصلحوا له مش المرة الأولى راه صلح له 10 مرات حتى ليه تتعلم لا بون ميثود بشوي ويطلع إنسان عنده ثقة في روحه ويعرف يدافع على روحه دونك سا سي تري امبورطون خاطر قلة التربية والثقة وكل بتات خاطر لي بارون ما عطاوش لي زوتي الصحاح لصغارهم باش يدافعوا فوالا بهم هو هذاك هو لو بارون يعطي لي زوتي خاطر ان انفون يطلع يفي دي اكسبيريونس وما عندوش واللي تحكي فيه انت سي اكستريمون امبورطون في دو فولي لو فولي انك تعطيه لوتي ولو فولي انك شفت البروسيس اللي انت عملته الكل او تفوا هو باش يتعلم مره جايه ولا يعمل وحده يقول انا سيتي كوا مون بوزون هذاك اللي نحكي فيه دونك علاش قلت لكم الكونت نتاع دارا ديما تعطيكم لا براتيك اكثر معناتها لا باز وكل اليوم شيء فوالا خاطر انا هنا بالحق ما عنديش عائله دونك جو سوي تري بو كونفرونتي لي سيتوياسيون هذوما جي تري بو ديكزامبل كان كيف حد يجي يسالني كونكريتمون ولا من قرايتي كاين بيان سور دي انا قلت لهم اسالونا معناها اسالونا خاطر لي زيكزامبل زاد معناها تجيد فهمت كهو احنا تو جست انا شكون سالنا سؤالات جونغ مننا عمر ايتو راهو اول اللايف الكل جاوبنا عليهم ريتهم كيون ديفيدي جاوبنا على كل شيء بالضبط اول اللايف تلقاوه عند درة وابعثوا لي كان تحبوا ميل نبعث لكم اللين تاع لي دو فيديو ابعثوا لي ميل انا ابعثوا لي فوتر ميل معناها انا جو بارتاج خاطر ما عنديش باج يوتيوب ما انا جو لي تيليشارج لي لايف نخليهم افي عندي معناها دونك جو بو لي بارتاجي على الدرايف نتاعكم ابعثوا لي لي زيميل باهي فوالا دونك اللي حبيت نقوله انا pour moi pour clôturer دونك احنا حكينا على 4 stades de développement de confiance سميناهم les 4 briques من بعد وقت اللي une fois كملناهم هذوما بعد معناها بعد 6 8 à partir de 6 ans قلنا الفاز الاخرانيه تولي en fait تولي ce sont différentes manières d'avoir ou ne pas avoir confiance معناتها ما عادش تقول هذاك عنده ثقه في روحه ولا تو انت تعرف كي تقول هذاك ما عندوش ثقه في روحه en fait quelle partie qui ne va pas باش نعطيكم اكزامبل مثلا 4 بيرسون مشاو الكومبيتيسيون ils ont échoué ولا مشاو عداو اكزامان ils ont échoué en fait c'est le même échec الكلهم ما نجحوش ما كل واحد فيهم ينجم يكون ان شاء الله اسمه ينجم يكون الفوت هذيك مش الفوت معناها الديفايونس اللي عملها دو à un des blocs اوكي واحد ما عندوش ثقه في روحه على خاطر لا بارتي الاولانيه خايخه خاطر هو on n'a jamais
سي قسم بون. تعملي. هاي ها رجعت. الاخر ما نجح- الاخر ما نجحش على خاطر البروف تعدى عطاه كلمه، ولا البروف قال له انت عمرك ما باش تنجح في المات، دونك ما نجحش على خاطر لا كونفيونس ريلاسيونيل نتاعو، ولا بلوتو في لي كومبيتونس نتاعو خايخه. دونك en fait un même échec, un même signe de manque de confiance, il peut être expliqué par quatre raisons différentes. هذا l'exemple حبيت juste نقول que هما quatre stades. Une fois le bloc كله mis معناها les quatre blocs mis مع بعضهم تولي c'est des différentes manières d'avoir ou ne pas avoir confiance en soi. دونك باش ما عادش نستعملوها كما فورتو ما عندوش ثقه في روحه، ما عندوش ثقه في روحه، وعاودوا اسمعوا لا بارتي اللي حكينا فيها على انك كيف تتخاف ولا تترجى قدام حاجه، راهو سي با فورسيمون دو مانك دو كونفيونس، سي دي سيني بيولوجيك بدنك يعطيهم لك، ستريس بور ان بو دورمون باش يخليك تقول il me manque une information، هذيك اللي باش جو في ريوسير بها، مش معناها لا ما انا عندي ثقه في روحي ناخر بالتوالي، راهو بدنك يعطيك دي سيني، مش معناها ما عندكش ثقه في روحك. Voilà, donc أنا هكايا je pense que On a deux questions, j'ai Malouk. fait le tour. En fait, la نعم. même question, enfin, la même question, زوز سألوا. En fait, هي intéressante, خلينا نجاوب عليها قبل ما نكملوا. قالوا est-ce que باهي il n'a pas confiance en lui ولا très stressé وكل شيء، est-ce que forcément صغير ومعناها يتأثر ويطلع كيف il n'a pas confiance en lui. أظن جاوبنا احنا عليها بالبداية ولا ليه؟ جاوبنا مش نعاود، راه وقت اللي تبدا وقت اللي لي فاكتور نحكيو قلنا ان بارون انغواسي et il transmet l'angoisse هذيك خاطر ان enfant. اي في اللايف اللي قلنا وقت اللي ان enfant يقول بابا وامي ils ont peur c'est qu'il y a de quoi، دونك انا بدي باش نخاف من الدنيا باسكو هما الغوبير نتاعي من الاول. D'accord. باهي. وحاجة أخرى إن ريمارك زاد أنت امبورتون نحب على الآخر نقولها قبل ما نكملوا، اللي هي الضرب والعنف والسبين والواحد أكيل بوان ما غير ما ندخلوا خاطر بالحق وحده فيديو كاملة لايف آخر معناها مي راهو سي كومبليتمون ديستركتور. أولا معناها يهدم فيزيكمون اللي هما لي نيرون يتقطعوا يتكسروا وشطر المخ يذوب ويطلع مخه ناقص. دونك باش تفهموا كما نقولوا احنا كونكريتمون معناتها المخ يتحرق، تقوش عليك شديت اليد وتحرق فيها معناتها يطلع المخ سبب اون بلوس لا يزي فيزيكمون ولا يزي مورالمون تهدلو شخصيته ويطلع سومي ويطلع يسمع لي زوردر ويطلع يحب كان يسمع الكلام، يطلع يحب كان يرضي العباد. جوست اقبلوني، فما عباد راهو دي زادولت جوست اقبلني نعمل لك اللي تحب، فما بنات يعملوا غلطات، فما رجال يبيعوا رواحهم رزقهم يغلطوا، جوست اقبلني عرفت جو هذاك le quatrième bloc de confiance. une conséquence énorme énorme en plus ça ne marche pas. فما حتى حد غربي ربي راهنا الانسانيه الكل مربيه معناها متربيه مي راهو زايد et ça ne marche pas. لازمك تعمل عهد على روحك وتقول انا ما نضربش باغ اكزومبل وكا، واذا كان غلطت وزرفت تو دوموند باردون تمشي لولدك تحكي معاه وتقول له سامحني انا ضربتك انا غلطت وما كانيش ضربتك وسي با بيان، وحتى حد ما يلزم يضربك حتى ماما بابا لي وذيك حاجه خايبه وما عادش نعاودها، الله غالب انا غلطت، حتى ماما تغلط ساعات كذا ما يسالش معناتها كيما قلنا راه حتى اللي يغلط ne s'agit pas d'être un parent parfait راه مي تكون واعي وكي تغلط تصلح وانتك تحسبه انسان يفهم كبير. نغلط انا بيدي مع بنتي ساعات اما انا ما تخلينيش عايش تصيح عليا تقول قولي ايش بك تصيح عليا، انا شفت نحكي معاك بشويه هكا تعملي، شفت انا نحكي بشويه انت ايش بك تصيح، خاطر انا هذاك كل انا قلته له عرفت ترجحولي نقول بربي هذوما يفرح شيء يفرح هذا تخليش انت عليا شيء يفرح كهو دونك تعرف اللي سي با بيان، خاطر انا حتى كي نغلط ولا جو مونبورت نقولها ليليا الغالب راني صحت سامحني ماما ونبوسها وكا اون باس اوتر شوز. مثلا ان اوتر اكزامبل ذكرتني مثلا وقت اللي تو ريسبكت لو بوزوان نتاعك، وقت اللي يقول لك انا جو نفو با ما تقولوش بالسيف. انا اليوم خاطر انا يحكي معايا بالفرنسي علاش نعطي دي زيكزامبل بالفرنسي، يقول لي نو جو فو با، يا اخي انا ساعات نقول له يقول لي العب معايا بالبالون نقول له انا راني جو فو با، نجم نعمل معاك حاجه اخرى مي بالون جو فو با، يقعد يغزر لي يقول لي نو بالون، نقول له انا جو ريسبكت تي بوزون. تفكر انت قبيله قلت لي تو مفولي با وانا قلت لك اوكي، دونك انا تو جو فو با
يا اخي يقعد هكا عرفت ما يلقاش كيفاش يبا مو ريبوندر معناها اوكي يدور يعاود يلغوتي سا دوموند بيان سور مش باش يفهمني الكل ما يقول لي معناها وقت اللي تو ريسبكت سون بوزوان تعلموا ان فيت اللي انت باش تعملوا قدامه ايفا تو لو فير علاش وهذايا نشوفوه وقت اللي ساعات ان كونسلتاسيون وقت تشوف مع مي كوليغ ولا حاجه يجيك ان انفون يحكي مع ولا سون امي ايماجينير ولا سون سا بلوش ولا حاجه يبدا يقول مش قلت لك ما تعمل حاجه ان فيت اللي يقولوا هو الكل انا سان بيرمي دو سافوار كيفاش ولدي يحكيوا معاه من غير ما نسال حتى شيء معناه خاطر هو يلغو في تو سكو سي بارون يقولوا له لا سينون ماكش باش تنجح باش تولي ديلانكون باش تولي اس دي اف بالضبط بالضبط بالضبط. وكنت احنا قداش لي بور نتاعنا كبار برشا ديميزوري والله. جوغ ولدك نهارين من زمان على بعضهم يقول لك ليه وسحرة سايي انت ولدي ما عادش سايي جو ني بلو دو كونترول وبرك باش يولي ديلانكون. ولا ولدك يجيب تلميذة خايبة سايي احنا لي زونغواسي يعني هما عادي عايش حياته ترونكيل. دونك بالعكس احنا on doit prendre exemple عليهم هما معناتها ils vivent au jour le jour وعايشين وفرحانين. ما احنا بالسيف نحبوا on transmet l'angoisse و c'est un travail. donc pour répondre à la question راهو c'est un travail صعيب انك ما تعديش les peurs و l'angoisse نتاعك على صغارك معناتها. الله غالب tu fais un travail كي تعرف روحك البوان بوينت بريك هذيك تخرج تتنفس. انا ليلي مثلا نتنفس تبدا تغزر لي ريسبير حتى يقول لي ريسبير ماما ريسبير سا نو مارش با كان كي تبدا شيخة. اما غير كيفاش شفتها وانا مثلا فازت سبور وكل شيء انا كي يشوفني نلعب في سبور ما يحبش هما صغار اخويا زادوغ سا انا كي راني نلعب في سبور يتفجع يقول شبيه هذا يطبس وتطلع يقول لي عندك بوبو يموت بالفجعه دونك جو ريسبكت ما نعملش قدامه سبور. باغ كونتخ يقول لي ريسبير يقول لي معناتها توا يقول كلمه هو جوست يقول لي ريسبير دونك اللي انت تعملوا فما حاجات كي مارش على صغار فما حاجات لا ما ديما اللي تعملوا انت تو لو ترونسمي مثلا على لي كومبيتونس قبيله قلنا تعملش في بلاصتو راك بعد تسنسو يولي انا ادولت بالنسبه لي في مخه انه بوغا جامي ريوسير تو سول ديما لازم حد يعاونه حد يعمل معاه وبشي جو بونس انا هكاكا شويه تبدا قاعد يظل ساعات انا هيك يا ويل يا نور قش عليك انا ما نعرفش نعمل وحدي يقول لي تعرف راك قوم فما عباد احنا حد شي راه فما عباد ما ينجمش يبخون ديسيزيون راه حتى ديسيزيون في خدمه ما ينجمش يبخون اون ديسيزيون لازم شكون زوز ولا ثلاثه يزابروف حتى حوايج باش يشري سروال تقول لك ما نجمش نمشي وحدي يلزم شكون يقول لي اللي هو باهي بوغ معناها ابروفي الشوا نتاعها ديما مش في بالو بكشي سي ان موفي شوا بكشي فهمت هذيك من الصغر خاطر احنا نشوازي بوغ انت تعرف شنو يصلح بيه ما خليتلوش انا لا ماما اللي نعرف كل شيء دونك مي زونفون باش يقعدوا نهار كامل ما يعرفوش وبعد ما نقولش بهم ما نجحوش بهم ما عملوش خاطر انا جيت اون مامان تري معناها جو في ا لوغ بلاس اللي هو سي با دو تو لوغ بوزوان بالعكس كي تقضيهم ما تعبهمش يزادوغ سا فوالا. دونك لازم لاشي بريز برشا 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 لاشي بريز من عند لي بارون وتسيب وتفي كونفيونس لولدك تخليه يغلط وتخليه يتيح تخليه كل شيء معناها هو يتعلم بالاكسبيريونس راه هذيك هي حياته مش باش يتعلم ويتفرج عليك مانيش فيلم احنا يتعلم بالتجرب بالاكسبيرينس كيفك انت زايده تتعلم بالتجرب معناها عادي. ولما نقبلوا لي صغارنا زاده يبكيو نقبلوا لي صغارنا يجيوهم دي موفي مومون عندهم دي شاغران فما شكون يجرحهم فيزيكمون ولا مورالمون لازمنا نقبلوا راهو ما يلزمناش ليش بيه بكي ولا شبيك فكيت ولا شبيك قهرته ولا شبيك ظلمته وهو مسكين يجي مظلوم ولا حاجه مثال من المكتب ولا حاجه واحنا نزيدوا نهولوا ليه عادي راهو لازم نفسروا لهم اللي الدنيا فيها الباهي وفيها الخايب اكسبت كي يشوفك انت تو اكسبت اوكي انت حزين وفهمتك عاد مالك كيسكون في فوالا اون بروفيت هذوما كلهم ردوهم دي زوبورتونيتي لصالحنا ما ناخذوهمش ك اون سوبي اون نو سوبي با اون اكسبت ونتعداو دون لاكسيون نعلموا ندون لي زوتي لي زوتي ديما انت تقول في بالك صحيح هي تو مينياتور في الروضه ولا في المكتب من نفسها هي لما باش تتعاود له في الخدمه نفسها. دونك اللي انت باش تعطيه له هو عمره 3 سنين باش يعاودوا عمره 40 سنه. دونك نفسها تقول له اي تو انت ظلمك انا مثلا ليلى شنو نسالها وليد نقولها باش تحب نعمله باش انت تولي مثلا فرحانه ولا باش تولي معك. دونك هي تنجم هي تقول لي شنو تحب باغ اكزومبل ولا استاذ تحب نمشي له تحب نعاودو تحب كذا
دونك ما يسالش فو با لي سور بروتيجي زاده تردو ما يقبلش البكاء ما يقبلش الحزن ويدخل بعضه ويولي يهرب من الاشياء ويهرب من الانكونو ما يسالش يصدم يلزم يصدم وما يسالش مي هكاك كيفاش نكبروا احنا كيفاش نتعلموا فهمت تري امبورطون وذا الكلام حتى ما يقولوش راه ولدي مازال ما يفهمش ما يعرفش يجاوب من الاول باش تقعد تحكي فيه وحدك tu vas pas forcément avoir une réponse في الكلام مي راه ولدك يفهم فيك وهو ينتجر هذاك الكل ساعات يغزر لك ساعات باش يخمم ساعات يجاوبك كلمه بشويه بشويه راهو اذا كنت تستنى فيه لين يولي يحكي باش انت تحكي معاه باش يجاوبك راهو tu as perdu au moins عام ونص معناها خدمه وهذه دونك حاجة صعيبة في البارنتاليتي بوزيتيف انك دي زاني باش تشوف الريزولتا معناها ساعات تبدا سي فري تشوف لو كونترير معناها ما يلزمش سي با حاجة نتاع توا باش تلحق با دو تو معناها سي ان انت انفستيسمون تو كونفيونس سي وكها وتعرف اسمعني كيما ما تنسى تعيط على طول وما تشوفش ريزولتا حتى تقول من بعد يكون حط في بالك اللي انت تبقى كونسومي موان دينيرجي باش تكون اكثر فرحان كيف ما ماكش باش تشوف توت سويت معناها تحكي كونفيونس بشوي حتى يكشي لين يكبر وقتها تعرف لي ريزولتا معناتها بالحق سربريز بيان سور وحتى كان يسالش حتى شيء ما يفوت الفوت لو سيرفو دو لونفون يقعد ماليابل حتى للبعد لادوليسونس دونك سورتو يقعد من الاول لي 6 بروميير اني اي يقعد ماليابل دونك les gros travaux اللي تسمى le cerveau de l'adolescent يتسمى un cerveau en chantier معناها قاعدين يصيروا فيه دي travaux برشا باش يكمل لي كونيكسيون اي تو دونك واحد ماذا بيه في 6 سنين الاولانيين اللي هو لا grande malléabilité ماذا بيه معناها يديماروا معناها sur de bonnes bases وحتى كان البارونتاليتي بوزيتيف مش لازم هي تبدا بها من الاول يا ما عادش يا سي ترو تار ديما معناتها الماليابيليتي هذيك تخليك تبدا اتو مومون ومن بعد la réparation ou la bienveillance ou l'empathie راهم ديما باش يكونوا efficaces خاطر المخ يفي دي كونيكسيون par milliers par seconde دونك ديما عندك وين تنجم تصلح وين تعمل لا بون كونيكسيون تصلح كل شيء معناها بالحق ساعات كلمة تصلح خير من وي اي وي حسيلو جو بونس كون ا في لو تور يظهر لي ولا Ouais, ليه وبالله juste pour clôturer ما كي صغيركم ما يقولش عسلامة ومتعدى ما تقولوش قول عسلامة سينو مش متربي كل راهو كي يشوفك قلت عسلامة 200 ألف مرة في حياته كل صباح أنت تشوف لو فوازان تقول بونجور باش يقول بونجور مش باش يطلع عمره باش يقول بونجور أما كان tu l'humilies il va le dire beaucoup plus tard مش وافيك ان بروجي باش يفمن عليه دونك هذايا ديما أنا جيمري بيان ديما نذكر لي فما سي دي ديتاي معناها فما حاجات tu les construis tu les accompagnes au quotidien محي اللايف ايش قولك نسيت سؤال بون ما نحبش نخلي حتى حد على غالب آه فيسا لا بور اكسيسيف دي شوز فما صغار يخافوا ياسر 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 يخاف من الكرهبة يخاف من حاجة أي حاجة مثلا كبيرة ولا ما يعرفش يخاف برشا كيما لي بيتيت فوبي هكا من الحاجات الكبار اسكو معناها سي ان سيني دو مانك دو كونفيونس ليا با دو اول حاجه ça dépend من العمر ولا بور راهي سي اون ايموسيون معناها تنجم تكون فما حاجات qui l'ont provoqué donc il faut chercher derrière مش هكاكا manque de confiance في المانك دو كونفيونس لا بور عرفتك elle joue وقت تلقى روحك انت في بوزيسيون انفيريور ما عندكش لو بوفوار تنجم تخاف دونك تدخل هنا لا بور وتنجم تولي اكزاجيري دونك كيما نقولوا سي اون دي بيست مي ماهيش الوحيده سي سور فما حاجات صاروا فما حاجات دي اكسبيريونس سي ا كروزي ماهيش ريبونس نتاع هكا فهمت ولا بتيتخ لانكونو حاجة كبيرة بتيتخ كيما قلنا في الفيديو الأولى من الأول كيفاش كومون يفا ديكوفرير لو موند معناها باش يلا بوزوان باش يمسها باش يولي ما عادش خايف منها كل حاجة فوالا سا ديبون لاج علاش فوالا كهو حاسيلو ميرسي ملوكة بحق محلي اللايف طايرة على الآخر أنا توا ما نعرفش اسكو باش تسجلوا زوز